من حق كل إنسان وكل فرد ومن حق الأسير نفسه إنه يعرف أنا شو الشروط اللي مروّع فيها. اتفاق شليط لليوم البنود تبعته مغلقة مسكرة غير معلنة. باعتقادي ما تمش الإعلان عنها بعد، أنا ما مرّت علي. الأسير مشعوق زي ما بيقولوا، يعني بده خلص بدنا نتم بدنا نخلص يعني. اليوم لو بدك تيجي تسألني إنه بعد ما تنتهي الأمور إنه ويضل في أسرى إنه نروح نخطف يعني في نفس الطريق لا أنا باقول لك التكلفة راح تكون أعلى من هيك. لازم إنك أنت تعلم شو اللي توصلت إله بالضبط يعني بدون ما تتركها مجال للاجتهادات، لأنه بيكون أثرها النفسي والصدمة أكبر. كلياتهن الأسيرات أخذن موقف واحد، لن نخرج في لا تبادل ولا ترويحات ولا إفراجات إلا كلياتنا مع بعض. بنقول حتى على الفريق على الفريق المفاوض ولسه زاهر جبر، بقول يعني ما تكتروا في الابعاد. يعني انت الابعاد يعني انت تهجير 5000 عائله فلسطينيه يخلف على دين ربهم اللي كدوا يعني وصلوا لهالمستوى من هذه الصفقه. انا رفيقكم واخوكم ومناضلكم مؤيد عبد الصمد الشيس، اسير محرر وما زلت يعني في خدمة قضايا الشعبية في كل الجوانب. سعدت جدا في هذا اللقاء، في هذا التقارب واللي أثار عندي حتى تساؤلات كثيرة، أعاد إلي مفاتيح تفكير جديدة. لأنه في النقاش وطريقة الحوار اللي أدارها أخانا أحمد كانت ممتعة وتثير تحرش فكري كبير جدا، على أساس أني أعيد حتى النظر في تساؤلات وفي آراء كنت أحملها حول هذا الموضوع. وبس كان موضوع شيق، حاولت كل جهدي أني أقدم ما أستطيع من إجابات أحملها وأقتنع فيها. وأيضا كان للتقارب هذا جعل عندي تقارب أكثر في أكون منطقي أكثر وعقلاني أكثر في تفكيري حول هذه القضايا. قضية الأسرة قضية شائكة ومعقدة، نحترم فيها كل رأي وكل فكرة وكل عمل مثلا. شكرا لكم. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي وضيفي لليوم العزيز الأسير المحرر مؤيد عبد الصمد. مع مؤيد اليوم في حوارنا رح نرجع لتاريخ صفقات التبادل ما بين الفصائل الفلسطينية وما بين الاحتلال، في محاولة لفهم كواليس الصفقات، كيف بتتم الصفقات، نقاط القوة عند كل جانب، عند كل طرف في خلال التفاوض، دور الضامن أو الحديث عن الضامن أو الحديث عن من يضمن عدم إعادة اعتقال هؤلاء المفرج عنهم أو اغتيالهم حتى. وشوي محتاجين نفهم أكثر كواليس عن كيف بتتم الصفقات وكيف وشو نتائجها، في العودة يمكن بشكل أساسي للصفقة الكبيرة اللي دائما بنرجع لها في الحديث عن الصفقات، صفقة أحمد جبريل للجبهة الشعبية القيادة العامة وصفقة شليط. قبل ما نبلش بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم معي أفكاركم، مواضيعكم، مقترحاتكم وأسئلتكم لمعالجتها في تقارب، وشكرا أيضا على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع. تقارب بفضل هذه المشاركات تحديدا بكون أقرب لإلكم. وشكرا أيضا لكل داعمي تقارب والمستثمرين في استمرار تقارب من خلال الرابط الموجود في وصف الحلقة. شكرا لكم جميعا، وبهيك منبلش. أتعبتك معي أنا. لا يا زلمة الله يبارك فيك. أنا متابعينكم. ترتيبات ولوجيستكس وأبصر إيش، بس هي هيك عشان يعني محاولة للحصول على أفضل جودة. يعطيك العافية. صحيح. يعني هذا فن. أنا أنا عرفت فيه. أول إشي أبو إيش أنت؟ أنا أبو ناصر الدين. طب وبعدهم بيحكوا لك الشيس ولا بطلوا؟ الشيس ما زال الشيس، لو قلت لك هو الشيس عادي. طب هو الناس الكل لما بتقول لك اليوم بتناديك يا شيس يعني؟ يعني مقربين، يعني بعد رسميين شوي ابو ناصر، انت من المقربين يعني. الله يسعدك يخليك وديمك. الله يبارك فيك، تسلم على أول إشي فخمتك. كيف مشاعرك هسا بصفقة التبادل؟ يعني بدي هيك بس تعطيني مشاعر اللي هي الطبيعية، مشاعر مربكة هيك متداخلة ومركبة.
طبعًا فرح عظيم جدًا، وبجوز أول ما سمعنا الأخبار وشفنا الأسماء وبدأ التنفيذ الأول يعني الواحد شعر بنشوة وفرح وجريت الشباب على الشارع نطلع في الزوامير وطلعنا في السيارات وهتفنا يعني كانت فرحة عظيمة. طبعًا ما بخلاش إنه اللحظة التوتر والترقب لأنه في إلنا كتير أصدقاء وأصحاب وإخوة وأقارب، يعني كل واحد بيتمنى إنه يكون ابنه في المرحلة الأولى أو في القائمة الأولى أو الاسم الأول، وكل واحد بيحب يكون صديقه. هذه يعني شوي خلّتنا شوي نوع من الحذر والقلق، وخاصة إنه في أصدقاء إلنا، مع إنه امبارح زُرنا بعض العائلات يعني عندنا في البلد اللي هم أبناء مؤبّدات وإشي، وطمناهم يا عمي هدول 600 مؤبّدة روّحوا 200 ال400 أكيد رايحين يروّحوا، بس يعني بدها شوية صبر، اللي مش في المرحلة الأولى في المرحلة التانية، وهذا إشي تأكيد في إيدينا أحرارنا وأحبابنا، يعني إشي اللي فعلًا يضغطوا ويطلّعوهم رايح يكون أنا متأكد خلّي إيمانكم قوي وصبرتوا هالسنين الطويلة صبروا هال40 يوم. فهيك يعني كيف مشاعر فرحانين وإيماننا قوي جدًا وإشي نشوة يعني آآ أعادت لنا نفس الروح والمعنوية والنشوة اللي عشناها وإحنا على وشك إنه نطلع من باب السجن، نفس المشاعر تقريبًا يعني. طب أنا فرح قبل قبل عظيم قب مع حذر يعني. نعم. قبل ما نفوت بالحكي على النتائج وغيرها والتفاصيل الصفقات، بدي أسألك بس هيك سؤال، راضي عن كيف تمت مش النتائج أكيد هاي طبعًا المرّة؟ أكيد. هذه المرّة بكل تأكيد رضا يعني عالي جدًا وزي ما قُلت لك يعني هاي الملاحظات الصغيرة الواحد ما بيحكيش فيها هسه لأنه كتير متربصين بدهم يتربصوا إنه يصيروا يدوروا على التفاصيل الجزئية مشان يسخفوا في الموضوع، لا هي كل الرضا وما أخفيكش يعني أنا كل اللي قائمين على هالموضوع من زائر الدبارين وغيرهم كلهم يعني أنا باعرفهم معرفة تفصيلية، باعرف قدرتهم وحنكتهم ووفائهم وإخلاصهم وإمكانيتهم إنهم يعني فعلًا يدقوا على التفاصيل اللي هم بيعرفوها أصلًا وعايشوها، يعني غالبية القائمين على هذا الموضوع أعتقد إنهم من زملائي في الأسرى إمم. المحررين ومثل ما كان الشهيد رحمة الله عليه صالح عاروري يعني كان صديق حميم وكنت أعمل أنا وياه في نفس المؤسسة اللجنة الوطنية نتناقش باستمرار فبعرف حنكته وهي اللي كانت يعني أعطت نجاح لصفقة وفاء الأحرار اللي كانت يعني كان هو يعني تقريبا يعني بدناش نقول المهندس من ألف شمين الله بس هو شبه المهندس يعني اللي أتممها يعني. فأنا راضي كل الرضا وطبعًا مع التقدير إنه هي مش بس يعني مرتبطة لو كانت يعني متعلقة فقط في صفقة لتحرير الأسرى، كان الواحد يعني بيقدر يعطي يعني ملاحظات أكثر أو تقييم أكثر، بس كونها يعني مرتبطة أيضًا بوقف إطلاق نار وبوضع سياسي في غزة وإعمار ويعني في فروق شغلات كثير يعني صفقة التبادل هي جزئية وإن كانت جزئية مهمة ويعني بجوز يعني تكون لا تقل أهمية عن بقية القضايا كونها قضية حيوية لكل شعبنا بس ارتباطها في الجزئيات الأخرى عن وقف إطلاق النار وإدخال المساعدات والانسحابات إلى آخره هذا اللي يعني بخلي إنه يعني المسألة معقدة كثير ويخلف على دين ربهم اللي كدوا يعني في هالظروف اللي بتعيشها بتعيشها غزة وبتعيشها المقاومة وظروف الأسرى وظروف اليمين المتطرف في داخل إسرائيل واللي لا يفهم غير لغة الإبادة والعنف والتعنت بشكل كبير يعني والعنجهية يخلف عليهم اللي يعني وصلوا لهالمستوى من هذه الصفقة من هذه العملية مستوى من النوعي والعددي وطبعا والطريقة والآلية حتى اللي بتعاملوا فيها
وكان إحنا عندنا أنت يعني ارتياح جدًا إنه طريقتهم في التنفيذ هذه المسألة اللي أغاضت نتنياهو وأغاضت إسرائيل يعني إمم، مبعث فخر إلنا، يعني الجانب الآخر أو الجانب الإسرائيلي ما بده يشوف المناظر الإنسانية والأخلاقية اللي تمتعت فيها شعبنا أو تمتعت فيها مقاومتنا أو جنودنا اللي يعني طالعين من تحت الركام لكي يضربوا للعالم مثل رائع جدًا ومثل نموذجي، يعني انغاضوا وانقهروا، ولهذا قدموا احتجاج للوسطاء إنه إحنا الطريقة اللي خرجوا فيها ال الأسيرات الإسرائيليات هذه طريقة مش مقبولة ويجب تغييرها. ليش؟ لأنهم شافوا العالم لما إحدى الأسيرات بتبوس راس أحد المقاومين و وبكل أريحية وتبتسم ابتسامة حتى يعني مش مفتعلة أو مش ابتسامة خوف ولا قلق، هي ابتسامة فعلًا عميقة. كل المحللين لما حللوا شو هالابتسامة العريضة هالابتسامة بمعنى إنه يعني كانت مرتاحة ومتقبلة يعني حق الطرف الآخر اللي روّحها في إنه يعني يطالب في تحرير شعبه وتحرير أرضه وتحرير أسراره بالهدايا اللي أعطوهم إياها، بالأثواب المزركشة الجديدة اللامعة، بالأعلام الفلسطينية اللي حملوها، بالسلسال الخارطة اللي حاملته إحدى الأسيرات. هذا أغاظهم، أغاظ ما بدهم هذا القضية الأخلاقية. هذا اللي بيبعث على نفسنا يعني الرضا، ونقول إنه من أدار المعركة في غزة بشكل رائع جدًا وصمد هذا الصمود وحقق كل هذه النتائج اللي يعني أشبه بالمستحيل في مواجهة كل العالم، في مواجهة كل أسلحة الدمار في العالم. أداروا المعركة وحققوا، يعني باعتبره انتصار رغم كل المآسي اللي حدثت في غزة، ورغم ما في معركة، ما في يعني مواجهة بدون شهداء، بدون دمار، بدون واصلا كان الدمار جايين يعني حتى طوفان الاقصى يعني ما كانوا مقصرين فينا، وفي الضفه الغربيه ما هم مش مقصرين فينا في هذا القتل وفي في هذه الاباده وفي المخططات التي تستهدف الشعب الفلسطيني يعني مش مقصرين. اداره المعركه بهذه الطريقه والخروج بانتصار والحفاظ على نفس القوه واللي يعني صدمتهم صدم. يعني انا تابعت احد المذيعين الإسرائيليين وهو يعني قاعد بيراقب كيف خرجوا في نفس الساعة في نفس الدقيقة، خرجوا في كل المناطق، في اللباس الجديد، في اللباس المنظم، في الطريقة المنظمة، في الوجوه المشعة يعني اللي مش منهكة التعب. كانوا يتوقع أنهم رايحين يطلعوا من تحت الدمار من تحت الغبر ومعفرين، بس طلعوا بهذه الصورة المنظمة الهائلة جدا. هذا يعني صدم العالم كله وإحنا يعني أشعرنا بالفرح والفخر إنه رجال زي هؤلاء يعني قادرين، اللي أداروا هذا المعركة قادرين على أن يديروا أيضا صفقة والحوار والتفاوض أكثر من أطراف أخرى في الشعب الفلسطيني أدار التفاوض، لكن جابت لنا مآسي هائلة جدا. في هذا الموضوع لا إحنا عندنا ارتياح وعندنا شعور بالفخر والاعتزاز للصفقة و ويعني هذا مش بس شعوري، شعور غالبية الناس وغالبية أهالي الأسرى، ومو زي ما قلت لك احنا زرنا بيوت كلهم متفائلين ومتأملين وبدعوا، يعني إشي رائع حتى لأنهم أولادهم مش مشمولين في هذه المرحلة، بس عندهم أمل كبير إنهم يشملوا في مراحل أخرى. وبجوز شعبنا عنده من التراث، يعني احنا لما كنا موجودين في السجن لما كان يعني مرت علينا بجوز 3 4 عمليات تبادل وعملية إطلاق سراح أسرى كثير في سواء كان في أوشلو من زملائنا اللي طلعوا بالآلاف أو بصفقات الإخوة في المقاومة الإسلامية في لبنان في حزب الله، وأكثر من تبادل عايشنا وكنا فخورين لأي أسير بتم تحريره. ما كنا نحزن ولا كنا نزعل، يعني كان واحد صح بتأمل داخله إنه إني أكون أنا من هال تحرروا من البدايات أو في كل صفقة يكون لي اسم، يعني بيكون شعورنا وأملنا ومعايشتنا إنه يعني وإيمان إنه إحنا رايحين نكون، وحتى لما ما نكونش
كنا يعني فخورين جدًا وما نزال بنقول اللي حرر هذول بيحررنا يعني في النهاية. زي ما قال أبانا كنت في غرفة الشهيد سمير كنطار يوم ما صارت العملية الأولى بالتبادل بين حزب الله وبين الطرف الإسرائيلي، وأخرجوا يعني كثير من زملائنا وكثير من عناصر الإخوة المقاومين اللبنانيين اللي كانوا معنا في الأسر، وظل سمير ظل موجود في نفس الغرفة يعني ورغم انه الصفقة كانت كلها من البداية انه على راسهم بده يكون سمير كنطار، ما كانش في هذاك الوقت، ما يعني ما سمحتش الظروف لانه كانت جثتين يعني اللي بادلوها في المرة الأولى. مع هذا ما فقدش إيمانه، وبالعكس يعني كان وبجوز قعد معي ساعتين واحنا نلحق نطقس ويعني ونتحدث. شعور ما في خيبة، ما بتصيب من الأسير خيبة إذا روح زميله وهو بقي في الأسر، لأنه في عنده إيمان إنه أي أسير بينتزع حريته كأني أنا انتزعت هذه الحرية. وعندنا إيمان لأنه إحنا أصلا كنا يعني في داخل السجن في المراحل السابقة، بعرفش في هالأيام في هالظروف، ظروف القهر والإبادة والقتل المتعمد والإنهاك اللي موجود. إحنا كنا يعني أكثر تعبئة وأكثر يعني التصاق بقضايانا الفكرية والعقائدية وإيماننا بالثورة وبالمقاومة بالتغييرات أكثر من اليوم بسبب الظروف، يعني مش بسبب إنه إحنا يعني سوبر، لا، بسبب الظروف اللي يعني كانت موجودة في هذاك الوقت. فكان عقيدتنا إنه إحنا مؤمنين طول ما في هناك احتلال، طول ما في هناك ثورة، طول ما في هناك مقاومة، راح تظل قوافل الأسرى تيجي على السجون. وأنا حتى لو كنت موجود في داخل السجن بكون متفائل جدا إنه شعبنا متواصل ومواصل مسيرته، وبالتالي راح يجي يوم اللي مش بس يحققوا حريتي وحرية أقصانا وحرية شعبنا وحرية أرضنا. هذا إيمان كان دائما مزروع فينا، رغم زي ما قلت لك إنه يعني من ناحية إنسانية ومن ناحية داخلية ومن ناحية ذاتية وأنانية، كل واحد فينا بيقول لا بدي أكون أول واحد، إن شاء الله ما أكون أول واحد هيك إمم، بدعي. إمم. بس إذا ما كانش أول واحد لا يصاب بخيبة أمل. وهذا وأنا بعتقد إنه أسرانا اللي موجودين في داخل السجون غالبيتهم اليوم عندهم هذه الروح وعندهم هذه التعبئة وعندهم هذا الأمل وعندهم هذا الإيمان بأنه يعني صح الخلاص الفردي له قيمة، بس الخلاص الجماعي عندنا في مبادئنا وفي عقائدنا هو اللي له الأولوية والأكثر تقديس من مصلحة الذاتية. يعني أنا بقدر أصبر بس المهم يخلص شعبي ينال حريته، أسرار تخلص هذه القضية. أنا واثق في قوتي، بس بجوز ما أكونش واثق في قوة الآخرين على التحمل على الصمود، فإذا طلعوا قبلي يعني بيكون إشي أكثر روعة، وأنا بيجي دوري يعني عندي قدرة ثقة في تحملي. هذه المسألة اللي أنا حبيت أذكر لك إياها، إنه يعني رغم كل ما يقال في هناك رضا كبير جدا عن هذه الصفقة. وأنا من وجهة نظري صح في هناك أصوات أصلا إلى ذات مواقف مسبقة ومواقف يعني أصلا لو أنك تيجي تجيب لهم الأقصى على طبق من ذات كلهم خذوا بقول لك لا عشان أنت جايبوا مفهوم. مع إبليس يعني هذه في موجود عندنا هالفئات هنا في شعبنا يغتاظون من إنجازات المقاومة. يعني بتأثر على مصالحهم، بتأثر على تفكيرهم، نوع من الحسد، نوع من الضغينة، نوع من العدائية لكل إنسان يعني غير خطه ممكن إنه يحقق هذا. اللي حققت المقاومة لم تحقق الثورة الفلسطينية في كل تاريخها، أو ما بدناش نقول لم تحققه، هي تراكم يعني. مقاومة اليوم وجهادهم ونضالهم هو استمرار للتراكم من 100 سنة، يعني من يوم ما بدأت الغزو الصهيوني لفلسطين، وإحنا الشعب الفلسطيني براكم كل مرحلة بتأسس للمرحلة اللي بعدها. وحتى هذا المقاومة لليوم يعني لها طريقنا طويلة زي ما قال الحكيم رفيقنا على قصير النفس أن يتنحوا جانبا، يعني طريقنا حربنا طويلة. هذا الجيل اليوم حققنا الإنجاز الرائع لك مزبوط، ما حررناش الأقصى زي ما بتهكموا علينا، يعني ما حررناش الأقصى، ما حررناش بجوز ما نحررش كل الأسرى، بجوز يظل في هناك قامات موجودة
موجودة لظروف معينة، ظروف التعنت، لظروف يعني إنه ميزان القوى للحالة اللي بيعيشها شعبنا، ممكن يظل في بعض الأسرى ما يتمش تحريرهم، وفي كل المراحل يظل في هناك أسرى. يعني لليوم في ناس من قبل أوسلو، وللأسف الشديد بجوز يروح واحد منهم يعني من ال20 اللي باغلين من قبل اتفاقيات أوسلو المشؤومة. واحد روّح على بشادة طوس من الأسرى القديمين، أعتقد إنه زي اللي قرأت اسمه. بينما الأسير الآخرين اللي برضه من قبل لسه ما جاش اسمه في الدفعة الأولى، بس راح ييجي في الدفعة التالية، راح ييجي في الدفعة الثالثة. واليمين ما ضل كمان طريق طريق كسر القيد وتحطيمه، وهذا اللي يعني معشّش في قلوب المقاومين وفي قلوب شعبنا، يعني راح تضل موجودة. مين ما ضل راح ييجي يوم اللي يلقى جيل بده يحرّره، بده يحرّره غصبًا. فهذا شيء موجود. هاي الأصوات يعني زي ما تقول الأصوات النشاز، حتى شعبنا كلياته كرهها، وكره يعني الطريقة المبتذلة اللي بيتحدثوا فيها مثلًا عن إنجازات المقاومة في غزة. والله إذا كل العالم بيعترف لنا في إنه إحنا يعني ما حدث في غزة يعني أشبه بالمستحيل، بما فيها عدونا، بما فيها الجنرالات اللي خاضوا الحرب، واللي كانوا هم حطوا خطة الجنرالات، بيقولوا أنو جنرالات، ما فيش جنرالات إلا جنرالات غزة يعني. ما حققنا إشي غير الدمار والقتل والتدمير وقتل الأطفال وهدم المباني وهدم المستشفيات. هذا مش حرب، هذه يعني إبادة وحشية. لم نحقق شيء خلال ال15 شهر. وفعلا في كل أهدافهم اللي كانت معلنة، أو حتى الأهداف اللي صاروا يروجوا لها الطابور الخامس تاعنا بدهم يرحلونا، بدهم يفتحوا سينا، بدهم كذا وكذا وكذا وكذا. يعني هم يرسموا المخططات لإسرائيل شو بدها تعمل، كلياته طلع فشنك. يعني ما في النهاية هي مجبرين على الانسحاب، مش بفعل انه والله في هناك بس ضغط دولي عليهم ولا ضغط، لأنه يعني في اكثر منهم يطلبوهم للجنائيه الدوليه ومطقعين لهي المساله، او يعني مش حاطينها بحسابهم، كانوا في هناك قوه امريكيه في ظاهرهم. يعني مش سائلين في هذه المساله، بس يعني مخططاتهم في وجهة نظرهم هي فشلت، ما حققت شيء. وكل الأصوات اللي بنسمعها اليوم، وخاصة لمّا طلعوا المجاهدين من بعد وقف إطلاق النار من أنفاقهم، من خنادقهم، من مخابئهم، من الخنادق اللي كانوا يقاتلوا فيها، طلعوا بهالطريقة هذه، صدمتهم وصدمت العالم. إنه لا يمكن القضاء على المقاومة، مهما دمّرت، مهما قتلت من قادة، مهما حرقت من مستشفيات، مهما قتلت من أطفال. وبالمناسبة يعني نسبة الأطفال في في عدد الشهداء أكتر من الثلث يعني تقريبًا وأكتر، بجوز النُص حتى يعني وصل. ما أعيش تفاصيل يعني دقيقة، بس يعني رقم كبير جدًا قياسًا بالإضافة للنساء والرجال. لما لقيوا انه كل هذول الجنود بآلياتهم بعتادهم بلباسهم بكل شيء موجود، هذا شيء يعني شكل للعالم انه هذول يعني يفعلوا المستحيل. هذا اللي يعني بخلينا امل انه شو ما كانت هذه الصفقه، ما زال في هناك إلنا سند، ما زال إلنا قوه لشعبنا، انه اذا صار في ثغره هون ولا هناك يتم ردمها في المستقبل، إذا تم ظل في أسرى، راح يكون في هناك جيل أيضًا يحطّم قيده. وهذا صح الإنسان اللي في السجن، وإحنا كنا هيك كانت عندنا نظرية إنه يعني مثلًا الأرض ثابتة بس جسم الإنسان يفنى. الأصل زي جسم البرغوثي يعني بعد ال40 سنة و45 سنة شو بده يحتمل. بس باقول أنا يعني بيحتمل واحتمل وهيو قضى هذه الفترة وما زال عنده أمل ومتمسك إنه يعني لن أقبل الإبعاد، لن أقبل الإبعاد، بدي أظل بالسجن لأني أنا 40 سنة وأنا باكافح مشان أتمسك في الأرض، ما بدي أبعد. يعني هذا بتضل يعني زي تقول يعني حلم وجداني بالنسبة إله، قدرة على التحمل. بجوز غيره ما يقدرش يتحمل نفس المسألة،
وبقول أرض الله واسعة ومش مشكلة، يعني إمم. وين ما كنا بنكون أحرار وبنكون حاملين قضيتنا وحاملين أرضنا وحاملين أقصانا. وبالعكس يعني إحنا بنقول حتى اللي في الشتات يعني هم وكأنهم على أرض القدس لما يتمسكوا في قضيتهم واللي نصر قضيتنا أكثر هم أهلنا اللي موجودين في أمريكا وفي أوروبا يعني لا ينتهي دور الفلسطيني إذا أُبعد عن أرضه يعني هذه بالشتات، هذا الشتات مؤقت دائمًا. طيب هاي أنا هاي أنا المشاعر هاي وهاي المقدمة مهمة، هاي المشاعر المقدمة مهمة. بس بدنا نكتفي فيها بالرد على الإسرائيليين وبالرد على المغرضين، لإنه إحنا أكيد، بدنا نوقّف على أرضيتنا الوطنية، يعني على أكيد. أرضيتنا وهاي الأرضية عشان كمان يعني ممكن يكون في حديث نقدي، أسئلة نقدية بدك تاخدني بالحضن يعني. لا تمام، ولا راح يهمك. أسأل أسئلة من كل محل. فن وسعة. بعيدًا عن المغرضين، وهيك باجرّب دايمًا حتى بهذا الحوار هيك المنفتح الطويل اللي الفكرة بتاخد حقها فيه، نعم. إنه نسأل كل الأسئلة. ولا يهمك، وأنا تفضل. واعي كمان لفكرة إنه المغرضين يعني المشكلة بيحركوا أفكار من حقنا إنه نناقشها، بس صحيح. السياق فعليًا ما تقديمهم بتقدرش لإلها. تتجاوزها، صحيح. سياق تقديمهم لإلها أو سياق استخدامها فعليًا واستغلالها بيحرمك فعليًا من نقاشها الموضوعي الواقعي وهيك. نعم، صح. بس أنا بدي أرجع هيك من بعد إذنك سحبي هيك كمان طلعة ل ل يعني أتركك تعرّف نفسك كما تحب، لإنه موجود عندك هيك تعرف على كل واحد بيعرفك بشكل وكل واحد بيوصفك بإشي. فاليوم فعليًا ب2025 إذا بدك تعرّفنا على حالك كما تحب. آه. أنا يعني بعد كل التاريخ الطويل ما زلت أنا مؤيد عبد الصمد، الشيص الذي يحمل وطنه وقضيته وقدسه وثورته ومقاومته يحملها ما زال في قلبه. وما زالت زي ما بقول في هناك مثل عالمي أنا دائما أستشهد فيه حتى في الكتاب اللي ألفته يعني وأنا في السجن، رسائل من وراء الشبكة، يعني دائمًا باذكره أحد الكتاب العالميين اسمه كالديرون بيقول: "أيها الناس الذين تأتون إلى الأرض في نهد من الجليد وتتركونها في قبر، حاولوا أن تلعبوا دوركم جيدًا." أنا الإنسان اللي يعني ما زلت أؤمن إنه حتى الممات ما زال في إلنا دور، ما زال في إلنا رسالة. شو حققنا لا أتفاخر فيها ولا يعني ما بتكونش كنا أنا والله كثير باسمع من الناس إنه والله يا زلمة عملت اللي عليك وكفيت. لا، شو عملت اللي عليك وكفيت؟ يعني إحنا لحد الممات أتمنى تتحقق كل أهداف شايفنا بنضلنا نعطي. أنا هذا هو الشيص الشجاع يافع الصلب، ما هي الشيص اختصار لشجاع يافع الصلب. ما زال هو الشيص اللي يعني يحمل أحلامه وأحلام شعبه وأحلام قضيتنا بأن نتحرر ونخلص وتسود العدالة والإنسانية مش بس في أرضنا الفلسطينية، في كل ربوع كل العالم. أنا هو الشيء هذه هويتي وراح أضل. نستطيع أن أقول أن سأبقى متفاني حتى تتحقق رسالتي اللي هي رسالة الآخرين برضو، مش بس رسالتي الشخصية والذاتية. يعني نضالي وعطائي ومش حلم فردي، وبرضو جزء من أحلام شعب يشاركني فيه كل شعبنا وكل مجاهدينا وكل مناضلينا وكل أحرارنا. أنا يعني لبني في هالبناء اللي ماشي. إن أصاب وإن أخطأ بيكون ساوى دوره. ممكن إنه ينهد مشان ينبنى عليه، ممكن إنه ينهد وينبنى علي، بس يعني الرسالة ستتواصل، هي رسالة أنت شعب طلعت يحلم بصفقة بالحرية. شليط صح؟ نعم، أنا روّحت قد بصفقة قد وفاء الأحرار عام 2011. وقديش كان إلك بالسجن وقتها؟ أنا أمضيت في السجن 28 عام. آخر على فترتين، الفترة الأولى من 82 ل85 3 سنين ونص، وبعدها ال
خرجت من السجن ودرست في جامعة النجاح الوطنية في اللغة الإنجليزية وآدابها، وهناك واصلت مشواري في النضال ورديت اعتقلت عام 1987. وبالمناسبة في نفس التاريخ 14/6 82 14/6 في ال87 لليوم بتشائم منه يعني 14/6 87 وقضيت 25 سنة متواصلة في السجن الأولى، ولما تحررت كانت يعني مطبق 25 سنة وشهرين تقريبا. قديش كان المفروض محكوميتك كاملة؟ مدى الحياة إحنا 9 هيك بيقولوا لنا كان أيام اعتقالنا قبل ما في سن قوانين في الأحكام الإسرائيليين قبل 87. شو ما كان عندك عمليات، شو ما كان عندك قتل، شو ما كان عندك روس في قتلها، كنت تحكم مؤبد، وعندهم تعريف المؤبد يعني مدى الحياة. إمم. آآ مأسار عولمة العبر يعني إحنا للأسف الشديد نستخدم اللغة مأسار يعني مدى مسجون مدى الحياة. والورقة اللي بيعطونا إياها هي ورقة الحكم 9 يعني 9 تسعات. بس بعد هيك لما أجت الانتفاضة الأولى وغيروا القانون وصار إنه على كل قتل تحكم مؤبد. طبعًا المؤبد مفتوح، يعني صح هم في قانون إنه يتم تحديد المؤبد بعد 7 سنوات، خاصة اللي بنحكموا في المحاكم المركزية، بس اللي بنحكموا زينا انحكموا في محاكم عسكرية ولا واحد لليوم حددوا له مؤبده، يعني إنه ضل مفتوح، يعني زي نائل البرغوث انحكم في محكمة عسكرية اليوم قضى 40 سنة مش راضين يحددوا له مؤبده أو ما حددوا له إمم. مؤبده. فينا مثلًا حكموا على قضايا أمنية في محاكم مركزية في القدس حسب القانون الإسرائيلي الداخلي عندهم. يعني بعد 7 سنين بيكون في هناك لجنة لتحديد فترة المؤبد. طبعًا ما بيحددوهاش أقل من 35 سنة، و وحسب سلوكك في السجن هذا بيحددوا يعني مثل الأسير سامر محروم اللي روّح معي في صفقة وفاء الأحرار ردوا أعادوا اعتقاله. هو كان محدد مؤبده ل45 سنة. 45 سنة لحد لمّا رجعوها ي ب ب بعيد فيها إن شاء الله راح يكون في المقدمة إن شاء الله في الصفقة هذه. ولمّا انسجنت أول مرّة قد إيه كان عمرك؟ أنا كنت 20 سنة، طبعًا أنا مواليد 1962 في مراكش العمر أنا عمري كلّه. 63 سنة هسه حاليًا يعني. كان عمري 20 سنة لمّا انسجنت وروّحت. والسجن التاني كان عمري تقريبًا 24 سنة ونُص يعني زي هيك، يعني ما قطعش ال25. قبل هذيك السجنة وأنا 19 سنة ذهبت للدراسة في بنغلاديش لدراسة الطب في بنغلاديش. لكن لمّا زي ما بيقولوا استقطبونا لخط النضال، أنا ما كان في الأرض المحتلة ما بنعرف بهذاك الوقت 79 80 لمّا خلصت توجيهي. يعني ما كانت واضحة المعالم الفصائل الفلسطينية والثورة، كنا يعني نسمع في الثورة المنخرط والأعمال الوطنية دون أن يكون يعني الخلاف. لمّا رُحنا هناك تم تنظيمي وبعدين رُحت على تدرّبت في سوريا وتدرّبت في لبنان. قعدت 7 شهور قبل حرب لبنان عام 1982. يعني أنا في شهر 1 1982 روّحت من لبنان وجيت رديت على الأرض المحتلة والتحقت في الجهاز العسكري للرفاق ومارسنا شوية نشاطات، انحبسنا قبل ما نبلش. بعدين بعد ما تم الإفراج عني استكملنا أعمالنا وقمنا بعمليات مقاومة للاحتلال واستهدفنا مستوطنين واستهدفنا جنود، استهدفنا حرس حدود يعني. يعني في مجموعتنا كلها يعني 7 روس كان. كان وقتها إيش تهمتك الأساسية؟ تهمتي الأساسية اللي هي السجن الأولى والّا السجن الثاني؟ التاني، التاني الثانية الدسمة. الثانية تهمتي قتل ضابط حرس حدود وجرح آخر والمشاركة في قتل ضابط إدارة مدنية ألبرت بوخارست في نابلس وانتماء لمنظمة إرهابية للجبهة الشعبية في ذاك الوقت وكانوا يسمونها مجموعة المسدسات. يعني عملنا عدة عمليات واستهدفنا برضو بعض
المتعاونين معهم، بس يعني المتعاونين هاي مجموعة السياسيين مش المسدسات هاي بدها حلقة لحالها هاي. هاي أرشيف، هاي بدها حلقة هذه ما لحالها. تخلصش لحد. بس أنا عندي نعم، فضول أعرف فعليًا، وهذا باجرّب دايمًا بتقارب أسأل عنه بالنشأة اللي أنتِ بتحكي عنها هيك منظمة زي كأنه مسار مهني، يعني بس أنتِ في إشي ما قبل ال20 سنة نعم، صار معك بحياتك اللي خلّاك فعليًا تتراكم مشاعر ما، سواء خصومة مع الاحتلال أو عداء للاحتلال أكتر، أكيد، رفضًا أو فعليًا يعني ارتباطًا بفلسطين أكثر. إذا بدي أرجع للحادثة الأولى اللي ممكن تتذكرها نعم. بنشأتك وطفولتك، بخطر لك إشي؟ أنا يعني تقريبًا بجوز كل تاريخنا يعني وتاريخ كل فرد فلسطيني وحتى كل طفل فلسطيني هو يعني جزء من التكوين التاريخي لشعبه. إحنا من وإحنا صغار يعني نشأنا وإحنا بالصف الأول ابتدائي، نشأنا وعلى معرفة في إنه هذا الاحتلال عدو، وهذا الاحتلال يعني خطر، وهذا الاحتلال يجب مقاومته. ليش؟ لأنه اللي قبل لما جينا مثلًا أعتقل إلي أخو في 68 سنة 1968 كان هارب على حدود الأردن ليلتحق بالفدائيين اللي كانوا موجودين في الأردن، واعتقلوه وسجنوه سنتين ونص. بعدها اعتقل إلي أخو كان يدرس في العراق، اعتقل برضه سنة ونص. وفي ال76 اعتقل أخو. أنا بال78 78 79 تم اعتقالي لمدة أسبوعين، وبجوز تعرضت لتعذيب أشبه في التعذيب اللي كان موجود في أبو غريب. يعني لما تيجي تحكي للناس يعني بيقول لك لا، وكانوا يعرونا وكانوا يستهزئوا فينا وكانوا يجيبوا المجندات تتمسخر علينا وكانوا يرفعونا فلكات وجلد في سلك كهربائي هيك يعني. فهذه كلها الطفولة كانت موجودة. بالإضافة لهيك في عام 1980 كنا في المدرسة في يوم العمال. طبعًا هو مش بس يوم العمال، كان في أيضًا في شبه انتفاضة في الأرض المحتلة يسموها انتفاضة 1980. الناس يعني لمّا صار في محاولة لاغتيال رؤساء البلديات، بسام الشقعة، وإقامة جبرية على المناضل وحيد الحمد الله وعلى كريم خلاف و في هاديك الوقت كان في انتفاضة، بس ما كانت إلها قيادة اللي تخلّيها تستمر وتتواصل. ففي سنة 1980 خرجنا في مظاهرة ودخلوا، وإحنا يعني كانت مظاهرة هائلة جدًا في بلدي، يعني في بلدنا، وامتدت طبعًا على كل المناطق بقى. مخيم بلاطة في هذاك الوقت، ومخيم الدهيش والجلزون، يعني هم العناوين زي ما هو مخيم نور شمس، ومخيم جنين اليوم هي العناوين البؤرة الثورية والمقاومة. كانت هذه المخيمات، فكانت ممتدة. فعملنا إحنا طلعنا مظاهرة صاخبة جدًا، ما وصلنا الشارع يعني تصدوا لنا بالرصاص الحي. يعني كنا متعودين على الهراوات، يعني كانوا في الزمانات ما يضربوش رصاص حي، كانوا يضربونا بالهراوات والدبشات بقينا نسميها، ويلحقونا بالمصفحات ويحاصرونا ويعتقلونا. بس في هذا أول مرة يعني استخدموا معنا الرصاص الحي و وهربنا على المدرسة. يعني هربنا على المدرسة، دخلوا على ساحة المدرسة. وكان يومها الحاكم العسكري لواء طول كرم اسمه، مش محافظة، لواء طول كرم الحاكم العسكري ونائبه، ولليوم يعني حافظين أسمائهم. و آآ عميد زيد، واحد منهم اسمه عميد زيد. دخلوا على المدرسة وظلوا لاحقين يعني. صديقي اسمه ناجح نادر أبو عليا، آآ وكان في الصف الأول ثانوي في ذاك الوقت، يعني حوالي 17 سنة، 16 17 سنة. وأنا كنت في يعني تقريبًا على أبواب ال18 سنة. لحقوه للمدرسة وقتلوه أمامنا يعني. قتلوه في ساحة المدرسة، وهو يعني صار حتى في يعثر عليهم في الأحجار وفي التراب. وإحنا كنا طبعًا في هذاك الوقت شباب، يعني مش شباب صغار، يعني مش متفتحين على الدنيا. فانصدمنا يعني في هالمشهد، وفاتوا علينا على الصفوف يهددونا، ما قدرناش نعمل إشي يعني. بعدها هذه المسألة كلّياتها والأحداث، اعتقال أخ، اعتقال جار، مداهمات، يعني أكلنا كتل إحنا مثلًا من حرس الحدود وإحنا أولاد، لمّا نبقى ماشيين في الشارع ما نشوف تعال أنت يا ولد تعال، ليش ما بدك وأذكر لك يعني قصة. يعني إحنا في طول كرم كان في عندنا واحد اسمه ضابط بحرس الحدود اسمه بركات.
هذا بركات خمول إيديه يعني ما شاء الله هيك كان ييجي بس يمسكنا ما إحنا شباب نبقى ماشيين في الشارع هات هويتك. ب بتعطيه الهوية بيقول لك يلّا أعطيني رقم الهوية، حافظ رقم هويتك، إذا حافظه يعني نهاية نفدت، إذا بتقول له إياه بيقول لك طب لا بدك تعطيني إياه من الآخر للأول. ما تعطيهوش شي بدك تحافظه من الآخر الأول، يعني بدك تاكل كتلة، على كل الأحوال باقي يعني ظل طعمينا كتلة. وبالمناسبة ضابط حرس الحدود اللي قتلناه أيضًا في نابلس في مجموعتنا في العام 86 إحنا قتلناه نفس الممارسة، كان معبّد أهل بلاط العجل يعني من كتر الاستفزاز، ويعني يتصرف وهو درزي بالمناسبة يعني من طائفتنا الفلسطينية المعروف ولكن من الخادمين للاحتلال. جميل فارس اسمه هذا نفس الممارسات يعني كانوا يتفننوا ويبدعوا في الضرب. وبالمناسبة يعني احنا عملياتنا في نابلس وجنين وفي رام الله في هذاك الوقت في 86 كانت في عز دين ما تسمى القبضة الحديدية اللي فرضتها كان رئيس الوزراء وزير الدفاع في ذاك الوقت إسحاق رابين. وكانوا أعلنوا القبضة الحديدية في الضفة الغربية لأنه كان في بوادر يعني تمرد وبوادر عمليات وبوادر انتفاضة يعني مقدماتها واضحة كانت موجودة. فكانت القبضة الحديدية نشروا كل قوات الطوارئ في الشوارع، يعني كان في كل شارع تلك 4 جنود ماشيين قدامهم 4 جنود يمينهم 4 جنود. وفي ظل هذه الأزمة طبعًا شو كانت ممارساتهم؟ بدهم يزهقوا الناس ويزهقوا العالم حياتها في داخل فلسطين. طبعًا كانت متبوعة بإجراءات سياسية زي وقف التسويق الزراعي، زي إقالة رؤساء البلديات في هذاك الوقت وتعيين رؤساء بلديات يعني من الموالين إلهم أو على الأقل الصامتين يعني اللي ما لهمش علاقة بدأوا يدوروا على مشاريع زي مشروع التقاسم الوظيفي ما بين الأردن و وإسرائيل هم يديروا الضفة الغربية وتضل الأرض محتفظة فيها إسرائيل. هذا مشهورات هذه المشاريع السياسية يعني اللي عايشناها. ومشروع الإدارة المدنية كلياتها أفشلت يعني. ولكن كانت مترافقة في هذاك الوقت يعني كان إنك تنخلق عندك التوجه الوطني، التوجه إنك الغاضب والتوجه نحو المقاومة. يعني إحنا والله من وإحنا نحن شباب يعني كان مثلا لما نسمع صوت الثورة وبهالرسالة السبتنا يعني نروح ندور في الجبال يعني في نقاط ميتة في إشي في مفاعل مغرق ندور على أي أداة مشان نعبر فيها عن نضالنا وعن مقاومتنا لهذا المحتل. حتى في أسمائنا وفي حركاتنا في مظاهراتنا وكل يعني كانت تأخذ الرموز الوطنية. بالإضافة إلى إنه يعني كان في جيل أكبر منا يعني كان باستمرار جيل وطني بعد المظاهرات مثلا نكون مهاربين بين هالشجر وهذا يقعدوا يخرفونا عن فلسطين، يقعدوا يتحدثوا لنا عن عز الدين القسامي، يتحدثوا لنا عن عبد الرحيم محمود، عبد الرحيم الحج محمد، عن هالقاده الفلسطيني. يعني احنا بنكبر واحنا حاملين كل هالقضيه وتاريخها نشأة فيش منها ومأساتها مناص مش يعني هيك. كإشي عام بينما انما في التجربه الشخصيه. يعني اكلنا كتل وانضربنا وانسجننا وانحبسنا واحنا اطفال يعني انقتلوا اصدقائنا في المدارس وكنا نسمع القصص عن مثلا اغتيال تغريد البطمي في سنة 1980، منتهى الحورانة 1976 في جنين، دعسوه في الدبابة، لينا النابلسي يعني كل هذه الأحداث يعني كنا نعيشها وإحنا أطفال بدون ما حدا لا أبونا ولا ابننا ولا حدا يجي ولا في حتى قادة ولا تنظيمات اللي تعلمنا. فنشأت معنا هذه الهوية، هويتنا النضالية. وباعتقادي يعني أنا بقول لك هذه مش بس عند الجيل اليوم. يعني أنا باستغرب أولادي أكبر واحد فيهم في الصف الرابع واحد بالخامس واحد في الرابع
يعني بدكم يحكوا عن مفاهيم في المقاومة أنا والله ما علّنتهم بيها بس ولا حكيت شوي لهم. بس أنا باعتقد هاد نشأتكم أنتم يعني جيالكم ما كانش في نعم، مناص منها غير إنك أنت تحتك وتشتغل أو تكون جزء أو تعبّر. اليوم أكيد، فعليًا يعني في عوامل استهلاكية أكتر، في عوامل فردية أكتر. أنت اليوم قاعد صحيح، بتحكي على خلاص جماعي. بتعرف حتى جيالكم بتضل تأكد على فكرة هذا الخلاص الجماعي، فكرة الخلاص الجماعي طوال الوقت. صحيح، اليوم لأ، إحنا بمكان تاني. كمان إشي تاني إنه أنت بتقول ما كنتش محتاج فصائل، لأ إحنا اليوم محتاجين الفصائل أصلًا. يعني محتاجين محتاجين بالضبط هذا صح، التنظير والتأطير السياسي، لأنه صار في كتير معلومات وكتير في تأطير. بنبسط أحيانًا لمّا باسمع أجيال جديدة أو أجيالنا حتى بمحل بتجيب أفكار جديدة وبتطوّر أفكار، بس زي بالضبط كإنه صح، في نقاشات انحسمت، انخاضت، فيش داعي نرجع نخوضها مرّة تانية. يعني في تجارب انعملت، فيش داعي نرجع نعم، نعملها مرّة تانية. فهيك نعم، بتحس في نقاشات بالتنظيم اليوم مختلفة أكتر. بدي أسألك أول إشي هيك 3 أسئلة صغار وبعدين يعني نتفرّع منهم. بس السؤال الأول الصغير، عند كل الأسرى اللي موجودين بصفقات التبادل، بيعني لكم مين بفاوض عن الصفقة؟ يعني أنتِ هسّه بسياق الحكي حكيت آه. أنتِ بتعرف مين قاعد بفاوض، زاهر جبارين، حدا يعني تاني لأ بيقول لك القصد إنه زاهر. يعني هو جزء من الطاقة ما هو اللي بيروح جزء، لأ هو جزء من آه، الطاقم. وكيف إحنا فاهمين باعرف فعليًا يعني متابعين إنه آه، زاهر هو اللي ماسك ملف يعني هو جزء بهيئة المفاوضات عشان ملف الأسرة. ف صحيح، فمسموعيات زاهر للعلن إنه هو شرس قوي صلب، وهذا إشي بيعطيكم هيك اطمئنان أكثر. فكنت أكيد باشوف صح، مؤشرات عند بعض الأسرى أو أهالي الأسرى إنه لمّا بيسمعوا إنه زاهر اللي بيفاوض عن القصة بيعطيهم راحة. بيفرق بيكونوا معك أنتِ إنه أسير سابق أو مش أسير سابق اللي بيفاوض بملف الأسرة؟ بيفرق يعني من ناحية أولًا من ناحية منطقية إنه اللي إذا كان أسير سابق فبيكون بيعرف يعني بيعرف خلال هالتاريخ الطويل شو حدود توجهات الأسرى، شو آمالهم، شو مطالبهم، شو كيف لازم تكون يعني مثلًا في يعني في كل مرحلة من مراحل التبادل يعني صار في ثغرات محددة على الهامش، يعني ما باقول مشان لا، لأ، أوجه بنحكيها، نقد بنحكيها. ل بتضلكش آه. تزت على الهامش. لا، لأ، هي على يعني شغلات على الهامش قد يكون الظروف زي ما قُلت هذاك الضوء أنت قد تكون الظروف فرضتها أو قد تكون يعني الاستعجال وأنا باقول لك في صفقة شريط أنا ماني يعني كنت كلهم صديقهم هذول من العاروري لزاهر جبارين الشهيد يحيى، أبو إبراهيم، يعني كنا يعني وكنا نعرف إنه حتى هم في داخل النقب كانوا عاملين حلقة يعني حلقة خلية عمل لترتيب صفقة وفاء الأحرار، وكنا يعني نعرف وكانوا زملائنا طبعًا كانوا هم يعني بيستمزجوا بعض الآراء يعني من الشباب، من الأصدقاء، من الفصائل الوطنية، يعني فأنا باقول يعني إن فعلًا تفرق إنه إذا كان واحد يعني مهني أو ذو اختصاص في قضية الأسرة بيكون يعني ينتبه لأدق التفاصيل اللي يحتاجها الأسرة أكثر من غيره، مع إنه يعني طبعًا ما لهاش علاقة بجوز قائد ما لوش علاقة في الحركة الأسيرة يكون عنده حنكة في التفاوض والإجبار أكثر، بس الإطمئنان إحنا من ناحية مشاعرية ومن ناحية منطقية إنه واحد يعني عاش هالظروف وعاش ظروف الأسر فيعرف متطلباتها بالتفاصيل، ومش راح يغفل قضايا، بس أنتِ وبعدين بتطرح الطرح في وبترد على حالك فيه، صح؟ نعم؟ بتطرح الطرح أنتِ وبترد على حالك قاعد. لا أنا أنا باقول لك يعني شو أنت يعني سألت يعني سؤال بتقول إنه إنه أنا إحنا والله على بنطمئن. ثقة يعني أنا بكيت إنه أنا ثقة إنه اللي قايمين على الصفقة الناس نعرفهم، نعرفهم بس معناها بس بس من مكان تاني كمان أنتِ في يعني نفس الناس بتعرفهم بصفقة شليط. آه، و و وكمان كلهم كانوا أسرى موجودين، يعني مش لسه أسرى محررين غايبين. يعني واضح آه، كان إنه حتى مسارات التبادل تبعة شاليط انتقلت من يعني تغيّرت لمّا دخل أبو إبراهيم السنوار على نعم، موضوع اللجنة، وتغيّر شكل المفاوضات كلّياته. بالضبط مع صحيح، ذلك التحفظات اللي أنا وياك بنحكي فيها قاعدين على هي نتاج كمان تفاوض أسرى. فممكن بس يعني هاي أنا بدي أفهم في هذا ال ال هو حالة شعور إشي عاطفي
الفكرة عندك أكتر بأنه أنت مطمئن لأنه في أسرى موجودين، هي أو فعليا في إشي تقني كمان بفرق؟ لأ، أنا أول شيء يعني مطمئن من ناحية مشاعرية، لأني باعرفهم، باعرف مستوى تفكيرهم، مم. يعني حتى يعني غالبيتهم برضه بيحكوا في لجان الحوار، وكان معهم زملاء في لجان الحوار مع إدارات السجون، مع اختلاف المسألة، يعني الحوار في مع إدارة السجن مش زي حوار مع على مستوى قضية عامة، يعني بتخص قضية هامة، ومع خبراء، يعني بده يكون قدامك خبراء من الطرف الآخر. من ناحية عاطفية وبرضه من ناحية منطقية. ما باقول إنه لازم يكونوا هم من الأصل، أو هذول القادة هم اللي لازم يفاوضوا، هم اللي لازم كذا. أنا لأ، بجوز في ناس مهنيين وعندهم خبرات في القانون، وفي الاتفاقيات، في مجال يعني في العلوم السياسية أكتر منهم، أكثر من هذول الأسرى. يعني إحنا ما بجوز حتى عقليتنا في داخل الأسر، بحكم محدودية ما نتناوله من كتب ومن ثقافة والى آخره، محدودة قياسا لواحد مهني مثلا يدرس القانون بشكل واسع جدا، بيعرف تفاصيل الصراع، بيعرف تفاصيل التحليل النفسي للمحاور اللي قباله. هذا يعني هذه من ناحية منطقية عادي لازم يكون يعني من الجهتين أصلا، يعني يكون أول شيء مهني. ما أعتقدش إنه الأسير راح يكون مهني في كل شيء، بس هو ممكن إنه يعني بيعرف في جانب محدد إنه تفاصيل ما يحتاج الأسرة، وترتيباتهم ودفعاتهم، شو الأولويات والى آخره. بس في إطار الحوار قد يكون حدا من القادة أكثر حنكة منه. وزي ما قلت لك، يعني هذه المسألة بدها حرفية ومهنية، غير إنك تكون والله مناضل للأسير، يعني مهما لا لا، وصلت يعني مفهوم. من أنا المعرفة صراحة بجوز. بس بسألك لأنه في يعني واضح من وقت صفقة شاليت إنه صار في دوائر أسرى تثق في نعم. بعضها، وروابط خلينا نحكي تثق في بعضها، عندها نفس التوجهات السياسية، علاقتها مع السجون، علاقتها مع تنظيماتها، علاقتها مع صح. فصائلها. حتى لما تختلف التنظيمات هي بتلاقيها سلوك واحد أو رأي واحد يعني، أو أكيد توجهات واحدة. بالضبط. فصرت آه. بقرأ بس إنه تفضيلكم لفكرة وجود حدا من أسرى محرر عم بقود المفاوضات هو شيء عاطفي ولا شيء تقني أكثر يعني، أو شيء ضمن هذه الروابط اللي موجود. ف... لا، فمنها احنا حسب معرفتنا فيهم انه هم لديهم الكفاءات ولديهم التقنيه في مم. هذا مم. المجال. مم. ولكن زي ما قلت لك، مش لحالهم ما بكفوا هم، بجزء صحيح. بيعرفوا جزء اصول بينقلوها محاورين اخرين على درجه من المهنيه والقانونيه، وقدره على الحوار، وقدره على المناوره، وقدره على المراوغه، بجوز يكونوا اكثر منهم مثلا. يعني وباعتقد انهم تنبهوا لهذه المسألة يعني. وحتى في صفقة وفاء الأحرار يعني ما كانت متروكة بس للأسرى، يعني صح هم كانوا عاملين خلية، واحنا كان على اطلاع في تقريبا، وحتى جمعوهم في النقب مرة مشان يجروا اتصالات تليفونية مشان تسريع، يعني كانت في مجال بس كان عندنا إيمان إنه أيضا إلى جانبهم كان في هناك ناس يعني على اطلاع في هذه القضية، يعني مستوى قيادي عالي، عنده قدرة أيضا إنه يحاور ويفرض، وله علاقات دولية، وله علاقات مع الوسطاء إلى آخره. الأسير بجوز ما يكونش صح له صح. لأنه كمان يعني بنفس الوقت وقت صفقة شاليت هو فعليا كان في نقاشات ب 2009 و2010، بعدين تمت الصفقة ب 2012. ف صحيح. 2009 و2010 ما كانش فعليا أسرى داخل لجنة التفاوض أو داخل التفاوض. ما كانش موجود. لأ، بس 2011 كان أنا على حسب معلوماتي إنه يعني حتى الشيخ الله يرحمه الشهيد صالح العروري أُخرج إلى مصر بس مشان يعني مع فريق مشان يسرع في هذه المسألة، ويعني ويأخذ آراء الحركة الأسيرة، وآراء الخلية العمل اللي كانت موجودة بقصد انه فعليا وقت شليت كيف فهمت كمان في حلقة سجلت مع شاد الشرفة فشرح لي هذه الجزئية، نعم. وضح لي اياها انه دخول اصلا ابو ابراهيم السنوار على خط التفاوض باللحظات الاخيرة فانقلبت التوازنات، كانت التفاوض برا صار التفاوض جوا السجن. ف... بالضبط. ف... ف... فهون اظن حتى فتح لي سؤال انه بالضرورة لازم
ملفات الأسرى يعالجوها فقط الأسرى بمعزل عن أو هم يكون عندهم لا القول الأخير أو لأ، والسؤال لا لا هو تقني أو عاطفي، فيعني أنا من أنا هذا الباب سألت. باعتقادي لأ، يعني مش بالضرورة، بس حضورهم وجودهم ضروري، طبعًا، يعني طبعًا، ضروري بس يعني مش هم الأساس اللي يكونوا في هذا، يعني زي ما قُلت لك أنا هذه المسألة تحتاج إلى اختصاص، تحتاج إلى علاقات، إلى صح. مرونة في الحركة، إلى فهم أبعاد خاصةً قانونية. خاصةً آه. إنه في مؤسسات موجودة برّا اشتغلت للأسرى على مدار السنين، شكّلت معرفة وخبرة بالتعاطي صحيح. وشكل تقديم قضية كثير، الأسرى على أكثر من وباعتقادهم محل. رجعوا لها، مثلًا كانوا نعم. رجعوا لمؤسسة الضمير، رجعوا لنادي الأسير، إمم. رجعوا لوزارة الأسرى في حينها، رجعوا لمؤسسة الحق، يعني بس مشان يعني يستأنسوا، مشان يعرفوا وين القضايا اللي ممكن إنه يعني ينجحوا في تحقيقها بشكل أكبر، لو ظل تركت للأسرى طبعًا هو في مأخذ. أنا باحبش أذكره مشان ما يصيرش هناك حدث، يعني إنه لو إنها ما انتركتش أنا هيك في ميزانها، لو ما انتركتش للأسرة وظلت ماشية، الأسير مشعوق زي ما بيقولوا، يعني بده خلص بدنا نتمسّك، بدنا نخلص يعني من الوقت، لأنه هو بيكون في موقع النار، يعني هو بيقول لك أنا حتى لو تنازلت عن 1، 2، 3، 4، 5 وحققت الإشي الكبير والعظيم، بيسرعوا، بيكون في استعجال، نوع من الاستعجال قد إمم. تلعب دور، وأعتقد أنا في صفقة شاليت صار هذا الإشي في جزئية صغيرة، إنه كان في مثلًا قادة محددين مش لازم تتنازل معهم إعلان، وخاصة إنه يعني أخطر منهم، وبنفس المستوى من الخطورة طلعوا. تم إمم. تحريره، فتركهم هذول أو يعني إعطاء يعني والله مشان نسرع بجوز انتظار 6 أشهر أخرى، ممكن إنك تغيّر الضغط أكبر، كان بالإمكان إنك يعني تنجز ما تبقى من الحالات القيادية اللي ظلت في السجن، إنك برضه تنتزع حريتهم في هذاك الوقت. طبعًا ما بنعرفش يعني بالتفاصيل شو اللي صار، بس أنا باعتقد إنه صار نوع من التسرع، ما إحنا أثّر بنعرف بس على بدناش نحكي كُلّي خلص بنعرف يا أحمد بس بدناش لا نحكي كل بنحكي شيء. طَب بدي هذا أسألك لأ، هذا حكيناه إحنا إمم. لمّا طلعنا وطلبوا منا تقييمنا سواء كان في المستويات المغلقة والّا في المستويات العامة، حكينا عن هذه المسألة، إنه يعني صار في جزئيات، ولكن بالإطار العام يعني في رضا عام، يعني حتى صفقة وفاء الأحرار شو إشي الجزئيات اللي بتحكي عنها؟ مثلًا الجزئيات اللي يعني القبول مثلًا في بنحكي على مسألة صفقة الإبعاد، شاليت هلّأ. في صفقة شريط آه. جزئيات مثلًا القبول بمبدأ الإبعاد، على الأقل يعني لو صار في هناك إبعاد مثلًا تحديد زي اليوم مثلًا، انتبهوا لهي المسألة، إنه في هناك شيء اسمه إبعاد مشروط، يعني بتقضي 3 سنين ترجع. هذه المسائل مثلًا غُيبت، يعني حتى لمّا بدك تبعد أسرى فيش عدم الانتباه أو يعني انتزاع مثلًا، عدم انتزاع يعني نص صريح في اتفاقية التبادل مثلًا، إنه الأسرى يتم تحريرهم، يتم إنهاء ملفاتهم وعدم اعتقالهم مرةً أخرى. هاي إمم. الجزئية مثلًا كانت غايبة، وقعنا فيها بفخ مثلًا، هيهم ردوا عادوا اعتقال حوالي 70 واحد من زملائنا وإخواننا، نتيجة إهمال هذه الجزئية، إنه لأ مثل يعني في صفقات سابقة إنه ممنوع اعتقالهم، ممنوع التعرُّض لهم، إلا إذا قام بتهمة كبيرة جدًا بدك تحاكمه في كل هذا، هذا إشي تاني، بس إنك ترد تعيده على نفس التهمة وتعيده لحكمه بدون محاكمة جديدة، بدون تهم جديدة، هذا لازم كانوا تنبهوا لها. هاي جزئية يعني بجوز أثرناها في هذاك الوقت. أما من ناحية من الجوانب الأخرى مثلًا الصفقة كانت وطنية بامتياز، يعني شملت كل الفصائل وبنفس الأعداد وبنفس يعني نفس النسب تقريبًا، اللي يعني إشي كان مريح.
هاي هذه في يعني بعض التفاصيل الصغيرة اللي زي ما قُلت لك هذه الواحد حكى في حين في حينها، واللي كنا أملنا وأعتقد إنهم يعني رايحين يستفيدوا منها هاي هذه المرّة، مع إنه يعني زي قولتك الظروف تغيّرت عن ظروف سقوط شاليت، يعني إحنا هذاك في هذيك المرّة كنا بالوساع، يعني ما كان في حرب وما كان في دمار وما كان في إنهاك لغزة، ما كان في يعني الهجمة العالمية والدولية وتراجع في محور المقاومة نتيجة ظروف الحرب يعني في بعض الجوانب. هاي الظروف ما كانتش موجودة أيام صفقة وفاء الأحرار، أيام أعتقد المدعو كانت طلال شليل. موجودة شيس، لإنه أصلًا ب2008، 2009 صارت فعليًا يعني تدمير، بعدين حصار، الظرف كانت اللي موجود بس اتغيّر مش بنفس يعني القصد لا، لأ إنه طبعًا مش مش بنفس بنفس الإشي وباعرف المستوى اللي آه. يعني اليوم الأولوية بدها تيجي لوقف صح إطلاق النار قضية طبعًا. الأسرى قضية محورية في في أي تفاوض، في أي حوار، في أي حل، هي أصلًا كل الطوفان الأسرى بدناش يكون يعني ارتكز على إنه بدنا نجيب أصلًا مشان حل أسرانا قضية محورية، بس اليوم يعني لمّا تيجي بدك تقيس إنه يعني تحوّل إلى بند ضمن إدخال صفقة أكبر. الغذاء، إدخال صح، صح. هذا إشي مش انسحاب إسرائيل، عدم منعها من تحقيق مآربها في إنها تحط إجر في قطاع غزة أو تعيد الاستيطان في غزة أو تقتطع مناطق عازلة في غزة، هذه برضه إلها أولوية مش بسيطة. هاي ما كانت موجودة في هذاك الوقت إلا يعني المطار كان مطلب بس يعني تحقيق بدنا صح. تحرير أسرى. أنا قاعد أنا بس أشرت لهذا الموضوع لأنه مش تقليلًا من أو تخفيفًا من شو قاعد بنحكى على اليوم، على ظرف اليوم، بس أحيانًا نرجع لصفقة شاليت لأنه تمت بظرف 2011، 2012 كانت شوي غزة منفتحة، فزي بيتم النظر أو التقييم إنه هي تمت من غير دم كمان، بالرغم إنه فعليًا يعني غزة عانت دم من أخف، سنين لا هي حصار. صار دم طبعًا، وصار طبعًا، حصار طبعًا، بس الدم مرقت عمره ما ف خلص من غزة صح، ولا عمره ما صح. خلص من مرقت فلسطين يعني. بسنين كتير آه. بسنين كتير صعبة، بس كمان في مأخذ ما أشرتوا أنتِ، ما أشرت لإله في قضية صفقة شريط، بعرفش إذا نفسه رح يكون موجود اليوم، إنه ما حدا عنده بنود الاتفاق. يعني باعتقد بعرفش إذا بتوافقني، بس أنا اللي باعرفهم وفي بحثي لمّا جرّبت أدوّر ما لقيتش حدا صحيح. ممكن يقول لي عن هذا الاتفاق، هذه البنود اللي موجودة. واضح لي إنه في مجموعات من الأسرى جرّبت تتفاوض مع حماس ما شاركوها، وآخرين جرّبوا يتواصلوا مع مصر مباشرة عشان يحصلوا عليها، قالوا لهم ارجعوا مضبوط صحيح. لجماعتكم وخدوها. وهذا ليش هذا التحفُّظ، ليش إخفاء الوثيقة هاي؟ بالضبط، هي في هذاك الوقت حتى وبجوز حكيت لك يعني لمّا في مناسبة أخرى إنه تفاجأنا في بعض البنود اللي المفروض إنها كانت زي قولتك إنها تتوضح لنا، يعني تيجينا مش بس على الأسرى أو تعلن للملأ من نص حق الملأ نص يعرف في تفاصيل الصفقات هاي أو لأ؟ بالضبط صحيح، من حق كل إنسان وكل فرد ومن حق الأسير نفسه إنه يعرف أنا شو الشروط اللي مروّح فيها. لمّا تفاجأنا مشان أكون في موضوعي لمّا جينا بدنا نطلع وأجوا بدهم يعملوا الترتيبات يوقعونا على وثائق وياخذوا منا الDNA ويسمعونا الموشح التهديدي هذا اللي كانوا هذا اجوا بيوقعونا بيقولوا انت عارف شو شروط الافراج عنك انه انت بدك تروح كذا ضمن الشروط التاليه. اول شيء عليك اقامه جبريه مثلا في جزء منهم بقى عليه اقامه جبريه في محافظته. هذا بلغنا في هذا يقول هاي مش مشكله يعني بنوقع انه احنا تبلغت انه علي اقامه جبريه. بس انه انك تيجي تقول والله هذا انه انت اذا قمت باي نشاط انساني ولا اي تهمه اي جنحه قمت فيها وعليها حكم 3 شهور. يعني مثلا قمت بممارسه في القانون عليها حكم 3 شهور تعاد الى حكمك بدون محاكمه. اجوا بدهم يوقعونا هذه الورقه وفي بعض الشباب اللي سبقونا طلعوا قبلنا اجوا حاملين هذه الورقه نسخه عنها وموقعين. لما قرأنا طب يا عمي هذه الجزئيه كيف يعني احنا بنقبل طب ما هي اي شغله ممكن يلزقوا لنا اي تهمه انك تيجي تحكي مثل هاي في المقابله تحكي عن الاحتلال الاسرائيلي بدهم يجي يقول لك انت بتحرض وعليها 6 اشهر مش 3 اشهر ارجع لحكمك.
أكيد نافق. فراحوا الشباب طلبوا إنهم يسحبوا التوقيعات، بقوا 10 صاروا موقعين على هذه المسألة. والما تبقى إحنا ما رضيناش، رفضنا وقلنا لا، يعني شو هالجزية، يعني كأنه يعني إن إحنا أنت بس طالع موافقة تصغير نرجعك بأي وسيلة. ساعتها ما رضيناش نطلع، بطلنا. صاروا ينادوا علينا نطلع مشان إنه كنا ما بدناش، بدنا يجي الوسيط، بدنا يجي الوسيط. واجى فعلا دخل عنا الوسيط المصري، ودخل عنا الصليب الاحمر. فقعدوا نقاش فيها ساعتين، بعد ساعتين رجعوا لنا، اجى هو نفسه الوسيط وقف معنا في ساحه سجن النقب، وقالنا انه لا، انتم مش ملزمين التوقيع على على هذا البند. ومش ملزمين وما حدا يوقع. بس بتوقعوا على انكم تبلغتوا بشروط الافراج عنكم اللي بلغكم فيها الصليب الاحمر. طبعا ورحنا ووقعنا انه انت طالع. طب شو الشروط لسنا الصليب الاحمر؟ قال الصليب الاحمر الشروط انك انت بتدخل على الضفه، ممنوع من السفر، ممنوع من كذا، ممنوع دخول مناطق اسرائيليه. اذا بتكون موجود مثلا في المناطق الاسرائيليه يعاد الى حكمك السابق بدون محاكمه، من نفس هذا الاسوان. هسه برضه تجاوزنا هذه المشكله وطلعنا على الباصات. في الباصات وزعوا علينا نفس الورقه بدون توقيعنا، نزلوا علينا انه انت بس ايش، انه من اداره السجون، من السلطات الاسرائيليه، انه انت مروح ضمن شروط 1 2 3 4 5، اي تهمه عليك بدك ترجع للسجن بدون محاكمه. ودعوا كلنا احنا يعني رمناها، يعني ما قبلنا حتى نستلمها يعني. وشافونا يعني لما ما خبطنا عليها في الباص يعني ما اكترثنا، لانه اصلا احنا رفضنا نوقع عليها في حين. هسه لو كان في عندنا مثلا تفاصيل الاتفاق وبنعرف هذه الجزئيه، ممكن حتى قبل ما يتوصل إليه، يعني كان المفروض انه مثلا مشاركه انه صار في كذا كذا كذا، في توجه 1 2 3 4 5، يعني المسوده مثلا، وهاي الشروط. ساعتها تقدر انت مثلا تشارك اكبر قدر من سواء كان من الاسرى ولا من الفئات الاخرى ولا المؤسسات الحقوقيه والمؤسسات، تشاركهم في انه لا والله هذه الجزئيه ديروا بالكم بيغلبوكم عليها. يعني ما اعتقد انهم شاركوا المؤسسات الحقوقيه في كل التفاصيل مسوده الاتفاق مثلا. اليوم تحكي على المفروض انهم، اتفاق اليوم؟ انا بحكي عن اتفاق شريط ايامها. لساتنا بنحكي على شليط. اوكي. نحن بنحكي طب عن ايام شليط اتفاق شليط وفاء شليط الاخاء، عفوا لليوم. بس نلصقها في الزلمه. اتفاق شليط لليوم، البنود تبعته مغلقة مسكرة غير معلنة، يعني ما حدا والله قدر يعمل اختراق بالكشف عنها من معرفتك؟ باعتقادي ما تمش الاعلان عنها بعد، انا ما مرت وبتعتقد انه علي. هذا جزء من الاتفاق؟ والله ممكن يعني شو، بس ما عندي علم يعني انه اتفقوا يعني انه اذا تظل تم الاتفاق الضغط، سري تعرف ولا لا. عند الشعب الفلسطيني فيش اشي هالقد بتخبى يعني. مش صح. هو ببين يعني هو يعني ببين مش بس معقول يعني هالصفقة هالاتفاق لا والله اللي يعني انا بجوز بعدها ما يعني ما اعطيناش، ما اولناش اهتمام للمساله، يعني شو التفاصيل، شو البنود الداخليه، شو يعني في برضه حتى صفقات ثانيه ما كنا يعني اهتمينا بالنتيجه وبالملامح الواضحه والمعالمها والبنود اللي يعني تنفذت طبقت، اهتمينا فيها اكثر ما ان نيجي طب شو في هذا البند، شو الاتفاق السري وينه. ما اعتقد ما اهتمناش فيه، بالتالي ما عرفناش يعني. انا مم. صراحه انا تيجي تسالني اليوم مثلا شو كل بنود اتفاق وفاء الحرار، ما عندي علم. ولاول مره هيك بتسال طب في شيء سري، ما عرفت. ممكن يكون في شيء سري لا هينا بس لا، احنا قاعدين يعني انا بطرح لك، قاعد بجمع لك كل الاسئله اللي إلنا سين نسالها. تمام. سواء اكيد. أسرى زملاء لإلك بيعرفوها وانت بتعرف انهم بتنخاض بتنسأل، وشيء تاني على مستوى هلا فعليا بهذا الظرف. لما بنحكى على الإبعاد مش واضح لنا.
يعني على بالضبط، بالضبط جروبات الصحفيين اللي أنا موجود فيها، في نقاشات ما في صحفي بيقدر يقول يعطي الإجابة الحاسمة لأنه القصة لساتها مش واضحة. فبالنسبة بالضبط. لنا هذه التفاصيل، أنا فاهم إنه في وقف إطلاق نار في غزة وتحته في صفقة، واحد من صفقة تبادل أسرى، بس صفقة تبادل أسرى بنخاف إنه تكون التعامل معها زي تعامل مع صفقة شليط، ويكون في بنود مثلا غير واضحة للناس، غير إنه يعني في اعتقاد إنه من هو حق في شيء الناس غير إنه واضح تعرف، يعني. إنه من حق الناس تعرف التفاصيل، يعني إنه تعرف كيف بتتم القصص. يسوق على ما يبدو إنه في إشي، يعني ما في إشي غير واضح. مثلًا لمّا تم الإعلان في البداية وحتى من قبل المفاوضين ونشروا في الإعلام إنه مثلًا أسرى صفقة شارليت هذول 48 واحد بدهم يروحوا على بيوتهم، وكنا مسلّم فيها، وباعتقادي إنه زي ما عرفنا معلومات إنه كان الوفد الإسرائيلي موافق على هذه الشغلة، لكن لمّا أجت عند رئيس الوزراء وعند نتنياهو وعصلج وقال حماس طلعت في مطالبها لفوق وحسب ما آآ عرفنا من مصادر يعني مقربة من وزارة شؤون الأسرى والآخرين إنه آآ يعني نتنياهو قايل بالحرف الواحد إذا بدهمش يطلعوا برّا فيش صفقة مثلًا. يعني الوفد المفوض الإسرائيلي وافق على إذن، فهذا أربكت الناس. هسه لو في هناك مثلًا توضيح في كل مرحلة، إحنا ما بدنا المراحل الجاية لأنه لسه المراحل الجاية ما هي، يعني أنا فهمت السيناريو هيك إنه إحنا كل مرحلة من مراحل تنفيذ الاتفاق العام مع الإسرائيليين، هن 3 مراحل، كل مرحلة وأعتقد إنها بدها تبدأ في هاليومين التفاوض على المرحلة الثانية. إمم. كل مرحلة ما فيش المبادئ العامة موجود إنه كل جندي مقابله 50 كل هذا، بس شو التفاصيل؟ أعتقد إنه هسه بدهم يتفاوضوا على المرحلة الثانية في تفاصيلها أنو ومين ونوعياتهم وأسمائهم وإلى آخره باعتقاد. بس هذا المسألة زي قولتك إنه إحنا برضو إحنا بحاجة إن نعرف. يعني أنا امبارح لما زرت أم ابنها محكوم مؤبدين يعني كانت هذه تبرهن طبعًا يعني ما تصابي بالإحباط، هذه عملية يعني اللي ما طلعش اليوم بده يطلع بكرة، وما في يعني محاباة لحدا عن حدا، فهي يعني بده تقول لي كلمة واحدة، بس قولوا لي قولوا لي إنه يعني راح تشمله واسمه موجود، وإن شاء الله دفع 6 أشهر بعد يعني مبسوط. أما أضلني أنا قاعد بتقول لي والله مرة باغني، مرة بابكي، مرة مش عارف. قُلت لها: "لأ ضلِّك غنّي وضلِّك مبسوطة، طبعًا، آآ طبعًا. باعرفِك إنِّك تفرحي لكل أسير بده يروّح وابنِك راح يروّح." بس هذه يعني صرنا نشرح لها يعني باللغة البسيطة إنه شو اللي بيصير وراح يكون في هناك ومش راح يضل ولا مؤبد يعني إن شاء الله. هيك التأكيدات اللي أجتنا إنه يعني الصفقة رغبة. بس اليوم مثلًا باشمل إنه إذا قدّمنا هالقد بدهم يعطونا هالقد. طب احكي مثلًا إنه والله إحنا عندنا إننا نشمل كل هذا العدد والّا ما عندناش مثلًا. خلّي الناس تكون مثلًا واضحة، زي أنت كمان كصحافي المفروض إنك تكون في المفروض مسودة الاتفاق التفاصيلية تكون موجود معك. باعتقادي يعطوكم الإشي العام أو إحنا أخذنا الإشي العام زي ما ناخده للكل في هذا المجال. فهاي و المسائل يعني دعواتنا إلهم ودعواتنا لزملائنا ودعواتنا للإخوان ودعواتنا لكل أي هذا إنه ينتبه لهذه القضايا. صح إنه ممكن في تبرير واحد إنه مثلًا الطرفين بيكونوا متفقين في سبق مثلًا أيام الصفقات السابقة يمنع الإعلان عن أي تفاصيل حفاظًا على الحوار أو حفاظًا على مفهوم، التفاوض. مفهوم، وأنا باعتقد ممكن تكون جزء من النقاش، بس بصير جزء عندنا هذا. إحنا، بتصير أنت فعليًا بدك تعرف لمّا تشوف تكرار. ما هو كمان إشي تاني، إحنا في بداية الإبادة صار صفقة، تمام؟ صحيح. تم إعادة اعتقال بعض من الناس مرّة تانية، وهديك اليوم كان المحامي كل خالد الأسيرات محاجني عم بيحكي لي روّحنا اليوم مرتين. أنا باعرف فأنتِ بتصفن. أسيرة أبو عجمية في كل تبادل روّحت يعني هاي هذا اللي بنقوله إحنا، إنه إحنا يعني لازم انتبهوا لهذه الجزئية، إنه اللي بيروّح يجب عدم اعتقاله على نفس التهم اللي انحكم عليه، أو لأنه بصفته ابن حماس والّا ابن شعبية والّا ابن فتى. يعني بدك تحاكمه إذا إله نشاط جديد، هذا ما حدا بكل مثلًا حسب القانون، مع إنه إحنا يعني إحنا
طب عندي ضد الاعتقال، بس يعني هاي الجزئية لازم تثبتوها في نص، في أي نص بالاتفاق لازم تتثبت إنه واضح لإلي وإلك إنه هي ما كانتش مثبتة في التبادل لا اللي لا صار في لا ما بداية كانت الإبادة. مثبتة، لا. أوكي. ودليل طب على طب ذلك أنا طب إحنا سم. بلشنا فعليا إنك أنت مطمئن عاطفيا وتقنيا على إنه تعلموا أكيد من الأخطاء السابقة، وكيف فاهم إنه ذات العنصر المطمئن اللي هو زاهر جبارين أسير سابق كمان كان هو في لجنة التفاوض. شو بتعتقد صار معهم لحتى يكرر نفس خطأ سابق؟ أنا باعتقادي والله حجم الضغوط اللي موجودة يعني برضه هم لا يفاوضوا بكل أريحية، يعني هم بفاوضوا تحت النار أول إمم. شيء، تحت العذاب وتحت الحالة اللي موجودة في قطاع غزة، وأيضا ضمن يعني حتى الوسطاء اللي موجودين بوجهة نظري لم يكونوا نزيهين في بيضغطوا. كل لا، في لا كل طبعًا، لا طبعًا الأوقات. إمم. يمارسوا نوع من الضغط يعني خلصونا من هاي الجزئية، بدنا المهم الكذا المهم الكذا المهم تدخل مساعدات، يعني هدلاك أولوياتهم غير أولويات اللي إحنا بنشوفها مثلا كشعب فلسطيني إنه أسرانا يعني زيهم زي قضية القدس هيك إحنا دائما في شعاراتنا، مع إنه يعني بدناش هذه د د وسيلة وهذيك هذيك هدف، بس يعني لا تقل أهمية بالنسبة إلنا، بس بالنسبة للوسيط سواء كان مصري ولا قطري ولا شيء، ما هو قضية فلسطين مش تهمه قضية أسرى، فاحتمال إنهم بيتعرضوا لهذه الضغوط، بس برضه بنقول وبندعو إنه يجب أن يتنبهوا لهذه المسألة، يجب أن لا يغفلوا التفاصيل زي ما بيقولوا الشيطان قاعد على كل التفاصيل، الشيطان بيكون في التفاصيل بمعنى إنه يعني في هناك ثغرات ومن تاريخ التفاوض وتاريخ حسب ما درسنا إسرائيل وين في هناك المفاوض الإسرائيلي أو المحتل وين في هناك ثغرة يحاول أن ينفذ لها أو يتملص من وعوده أو يتملص من اتفاقيات بيدخلها بيحطها، بيستغلها. زي ما صار مع المرحوم ياسر عرفات يوم ما أجى التوقيع على جابوا له خرائط مش زي الخرائط اللي كانت صح، موجودة في صح، اتفاق صح، أوسلو، صح. وحتى لولا مبارك صار يدز فيها فخلصنا وقع يعني قدام العالم كله، بمعنى انه عندهم استعداد في الاتفاق في اتفاقيات الاتفاقيه باريس الاقتصاديه كلها ثغرات، اتفاقيه المياه كل شيء يعني له ثغرات، اذا وبتصير بالنسبه لهم قانونيه للاسرائيليين، واحنا بتصير احنا ما لنا حق شرعي ما دام انت موقع على الاتفاق، فانا بقول يجب ان يتنبهوا لهذا التفصيل يعني إن شاء الله إنهم بتنبهوا، إن شاء الله. بتنبهوا ان شاء الله، انا أنا باملنا عندنا طيب ثقه يعني، بس إن شاء الله، برضه لأ إن شاء الله هم ممكن بالتأكيد. هي مش ممكن جوانب أستاذة. تغلب على جوانب احنا ما قدرنا إياها. يعني كيس الطحين في غزة نفس مبدأ انك تروح اسير نفس الحاجة، يعني هذه ضرورة وهذيك ضرورة، هذه ضرورية جدا وهذه ضرورية جدا، فما تغلب يعني طرف على اخر، وخاصة انه يعني في قضية الاصل ليش حساس، لانه زي ما قلت لك الانسان يدوى وانت بس الارض كمان الحدود ثابته، التراب ثابت، بس الاسير اللي بقبض 40 سنه لم تتاح له، فانا أنا بقول لك اياها وبجوز بحكيها مع الاسرى، ولما صرت اخفف من الم انه رايحين يبعدوا برا، اقول لهم يا عم يبعد وانت بتفكر راح تحصل فرصه اخرى قريبه لتحرير الاسرى، يعني بدك أخرى حرب زي حرب غزة وفي أكثر دموية وأكثر إبادة وأكثر، حتى إنك ترجع لمرة أخرى إنك تخطف وتحرر كمان أسرى، إحنا شايفين الثمن قديش كان غالي على شعبنا، قديش كان غالي على غزة، قديش غالي على أهل الأسرى، قد يعني الثمن باهظ جدا، فاليوم هذا من ناحية عاطفية هنا نقولها، بنقول يعني إنه بعاد أحسن من هلا السجن مش راح تتكرر فرصة أخرى، فمشان هيك لأنه مش راح يكون في هناك فرصة أخرى متاحة، أو يعني صعبة المنال، بدناش نقول في شيء مستحيل، بس صعبة المنال يكون في هناك فرصة أخرى لعملية تبادل جديدة
فعليهم أن يهتموا بالتفاصيل، يعني ما يتركوا ثغرة، ما يتركوا أسير، ما يتركوا، وخاصة يعني القضايا الجوهرية، يعني ليش لليوم من ب م م الأسير سمير أبو نعمة عنده 38 سنة صار له في داخل السجون، ولا أي صفقة شملته ولا أي هذا، ليش ينتسب؟ وبالعكس والله لازم كان أصر إنه يكون في أول الدفعات، ليش؟ حتى أعطي أمل إنه يعني إحنا بادئين من القادمين اللي في عليهم تخفُّض، هي بدنا نكسر هذا التخفُّض. لليوم للأسف الشديد يعني ما وردش اسمه قد إحنا عندنا ثقة إنه راح يورد اسمه، بس يعني آآ عنده السنة بده أخرى 3 أشهر، أعتقد إنه باعرفه من الناحية الجسمانية وصحية ونفسية يعني بتفرق معه اليوم، بتفرق معه. فهاي ضروري من خلالكم أنتم كوسائل إعلام، كصحفيين، ك منسقين أبشر رقميين وصلت لك وكله. إياها، هاي رح آه، نتأكد إنه هي توصل أكثر وأكثر. إن بدي شاء أسألك الله. كمان على قضية الأسماء. تمام. لأ، بصفقة شليط في ناس كانت يعني جهزت حالها، جهزت أفراحها، وجهزت صح. حالها وجهزت نفسيتها، وانصدمت. ومنهم أسماء مقربة، يعني من مثلا مثل في حالي في طول كرم بذكرها منيح، عباس السيد، إنه تم الاتصال الصديق والتأكيد العزيز على إنه بده يكون في الصفقة. وبعتقد زوجته الست عبد الله إخلاص البرغوثي يعني. كان، وحسن صح. سلامي كان موجود بس يكون، بحالة ومعاذ عباس بلال. السيد يمكن تحديدا في إشي هون استثنائي، لأنه أنا بتذكره منيح. إنه الست إخلاص كانت هيك، يعني تعاملت بعقلانية مع الموضوع. بس في أسرة تانيين وذوي أسرة تانيين تعاملوا بأقل عقلانية، وواجهوا آه، وسبوا ورفضوا وكتبوا واتهموا وعملوا آه، أشياء كتيرة. سياسة باذكره. مشاركة الأسماء هلأ بس بهذه المرحلة، وخاصة في حينها كان اتصالات من غزة لبعض القيادات وبعض الناس إنه يعني بشاركوا البشرة، ببشروا قاعدين بإنه ابنكم طالع. آه، بهذه المرحلة استمر الإشي نفس الإشي، أقل اتصالات ولكن أكثر فعليا، يعني قوائم واجتهادات واتصالات. صحيح. وحتى الناس ما زال عندها السلوك إنه أنا بقدر أتصل على الشيس أقول له شفت اسم أبوي، فالشيس يسأل حدا ويرجع لنا. هذه الفوضى آه. بالأسماء ممكن تفهمني ليه بتصير؟ هو إيه، زي قُلت، إحنا عانينا من هذه المسألة من أيام صفقة وفاء الأحرار، وكل واحد بقى يزور أهله يقولوا له اسمك في الصفقة وجايب هذه يعني هي مرهقة ومتعبة نفسيًا للأهل ومتعبة وبجوز هذا الجانب اللي يعني شغلة معقدة، شغلة معقدة بين إنه من حق الناس إنها تطلع وتعرف التفاصيل زي قولتك، ومن حق على الأقل وسائل الإعلام تعرف التفاصيل. طالما أنتِ أنا عامل مسودة وحتى لو مش موقع عليها وبدك تعرضها، بدك تعرض هذه التفاصيل حتى الناس تكون يعني واقفة على أرضية مستندة على يعني معلومات خلاص جاية من طرف موثوق، وهذا ابني موجود والّا مش موجود؟ مش موجود، هسه موجود في المرة الأخرى. بس واللي صار عندنا في أيامنا نفس الحاجة، كان كثير من تيجينا المعلومات والأخبار وكل واحد يزور أهله متصلين زي قولتك وجايبين أخبار ووعدوا وإلى آخره. وهذه المسألة حساسة ومعقدة جدًا، في حين لازم إنك أنت تعلم شو اللي توصلت إله بالضبط، يعني بدون ما تتركها مجال للاجتهادات، لأنه بيكون أثرها النفسي والصدمة أكبر. يعني أنا ما باعرف عندنا ناس هنا صار يقول لك نزّلوا أساميهم في المرة الأولى. طبعًا ننزّلها من وسائل التواصل الاجتماعي، كل واحد عنده إشي بيكون مم. القائمة راح تشمل كذا وكذا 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 وكذا، وتبقى عند الفريق المفوض لأ، مش موجودة هذا الإشي، أو يعني بالإشي الرسمي مش موجود. طب ليش هذا الفجوة نخلقها؟ رغم إنها يعني زي ما بنقول صح إلها أثر نفسي على الناس وعلى الأمهات وعلى اللي انتظرت ابنها 30 و20 سنة و18 سنة وغيرها، إلها تأثير نفسي كبير. يعني صح بس هذه بتوش لازم أنتِ على الأقل وضّحها، مش ما تكونش اليوم باعتقادي صمتهم
بجوز ما اخذ بعين الاعتبار هذه المساله، يعني معه احنا مقابل كذا في عندنا اسرى عدد كذا، التفاصيل لما نتفق معها مع الجانب الاسرائيلي بنعلنها. إمم. هذه لازم نكونوا دقيقين فيها فعلا، يعني ما يصير في هناك تسريب اسماء ولا يصير في هناك الا لما يصير في فعلا اتفاق رسمي، ومش بس يصير اتفاق مبدئي زي اللي صارت اللي عندنا هون بعمي، لما صار في الفريق المفاوض قبل يعني واستلم القائمة، صارت بدأت تتسرب الإعلانات قديش وقديش وقديش، في حين لما أجت الحكومة وافقت عليها مثلا في أشياء زي جماعة شليت وممنوع يطلعوا، بدهم يروحوا على بيوتهم، تفاجأنا إنه لا طلعوا برا، صابت صدمة عند الأهل. لو من إمم. أول قال هيك كان ممكن إنه يهيئوا نفسهم لأمور، مع إنه زي ما باقول لك إنه هذه لا تمس يعني الهيكل العام للي جاري عليه وفي ضمن الظروف اللي موجودة فيها، بس أيضًا يجب الانتباه لهذه التفاصيل، وباعتقادي إحنا ما بجوز ممنوعين من الحكي ولا التواصل لا مع زاهر ولا مع فلان ولا مع، ما أنت عارف الظروف آه. اللي بيعيشوا فيها، ولا حتى على الإعلام بنقدر يعني نطلع مثلًا نحكي في هذه المسألة، خاصة في يعني قد تزيد من البلبلة أكثر ما إنها تفيد وتخدم، لأني أنا ما أصدق أروح أجي أعلن وأقول والله على الفريق المفاوض إنه ما ينشرش ويلتزم وينساش هاي الجزئية، كثير ناس راح تستغلها وتصير تحرض وتستغلها إنه ها طلعوا شو اللي قاعد بصير ومفاوضين أمّا بتفاوضوا إحنا عايشين بسخافة واتفاق بنقاشاتنا سخيف وزي ما أنت عارف إحنا عايشين بنقاشاتنا على تجنُّب فعليًا استغلال كلمة أنتِ بتقولها، هذا أسوأ حال إحنا فيه. يعني أنتِ في هو الوقت اللي مهم بتشعر صح بمسؤولية مزبوط أنا إنّك لازم معك. توصّل رسالة وفرضًا هيك بدنا نفترض أنتِ ما عندكش تواصل مباشر مع الهيئات المفوضة، بس أنتِ حدا مسموع ممكن تكتب post على فيسبوك ويوصلهم. تمام، ما وتخيّل أنت وفي حاجة إنّك أنت تحكي، بس لإنه في مُغرضين ممكن يستخدموا الpost بالضبط. هاد فما إحنا بنحكي، مش معقول هاد، جنان هذا ما يعني. هو صح، هي هذه جريمة عبء كبير، هذا طبيعة الواقع اللي إحنا موجودين فيه، يعني أنا كثير في شغلات ما باقدر أعبّر، لو بدي أعبّر عن رأيي فيها في جوانب الأنا العُليا بدك تحسب حساب للي حواليك، إنه قد تُفهم غلط، مش هي هيك فعلًا، آه. فأنت آه. بتكون مساهم في البلبلة أكثر ما إنك تستفيد، يعني ممكن أنا في إشي مُغلق باقدر أوصّل لك هذه الفكرة وساوي كذا، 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 بس إذا بدي أعلن عن موقفي في كثير بيستأنسوا في رأيي وب ب ب ب بهمهم رأيي، قد يستغلوها مثلًا لمواجهة بطريقة غير خاطئة، هذا صح، صح إحنا نأمل بنطمح إنه يكون لرأينا ولتفكيرنا إنه ما يكونش في هناك حدود مغلقة، بس للأسف الشديد محاصرين الحدود محاصرين مفروض علينا، هذا الواقع محاصرين، مفروض محاصرين. علينا، أنت كصحفي ما أعتقدش إنك راح تقدر صح يعني في برامجك بتتناول كل القضايا المجتمعية والوطنية والرابة وبتقدر تعبّر عنها، بس في شغلات باعتقد إنك ما بتشعر في التكبير آه طبعًا، طبعًا، وخاصةً آه، هو مع يعني أسوأ إشي بهذا المشهد هو فكرة إنه الخوف من إنه حدا يفهمك غلط، آه، يعني دايمًا هيك، أو الخوف من إنه حدا يستغلك، فبتحس إنه في فكرة كتير مهم إنك أنت تناقشها، بس لإنه في مجموعة افتراضية أو مجموعة صح. فعليًا يعني زي لمّا صارت أحداث جنين، صارت حالة استقطاب على السوشيال ميديا بالضبط فعليًا، لأ فأنت بتحس إذا بدك وفي هذا تحكي الوقت كلمة. ما هي بدي أضرب لك مثل فيه يعني، إذا بدك بجوز نزّلت تحكي. بوست يعني زي ما تقول ابن صديق إلي اللي استشهد في جنين، الطفل هذا، طفل استشهد في جنين من إمم. نتيجة يعني ضحية من الاشتباك اللي صار يعني. نزّلت يعني بُص أنا شو ذنبك وشو كذا هيك يعني ابن صاحبي يعني ف1000 واحد اتصل علي مالك منحاز هون ومنحاز هون ومش باقول يا عمي شو منحاز أنا باحكي عن طفل أنا لا جِبتها فبتلقى يعني أنت بدك تساهم بالفتنة وأنت باقول لكم يا عمي لأ إحنا لمّا أنت واحد والأخرى ممنوع أحكي عن ابن صاحبي بغض النظر هو مقاوم مش مقاوم ولا شيء، بدي أحكي عنه شهيد شو بأي ذنب القتل هذا،
بأي ذنب طخ وبأي ذنب كذا. يعني لا ما لا، يكون ما وجهت. للأسف ما في متسع لنقاش الأفكار ما للأسف. هاي و هذه و المسألة وبالعكس أنتِ في. أنتِ مُطالب إنّك أنتِ يعني أنتِ بما إنّك شاركت ما بين قوسين يعني بالحفلة الكبيرة هذه اللي موجودة، لازم تحكي موقف، فبتصل عليك واحد بيقول لك ليش ما حكيت هيك؟ والتاني آه بيقول لك بصير يصحح لك، بصير يقول لك لازم حكيت هيك، يعني آه بصير أفهم صح. منّك في النقاش. هذه شي هاي هي طبيعة مجتمعنا للأسف. فيش لأنه ما فيش عندنا لا ما سيادة فيش دوائر قانون تطرح ولا أفكار حرية زي الخلق تعبير الحمد ولا لله، ما محرومين إحنا نظل والله. نصطدم فيها يعني. منضل. بدي أسألك من مكان تاني. امبارح طلعت أو أول امبارح طلعت خالدة من السجن. لما الرفيق شفتها خالد، نعم. فعليا بأول فيديو أول فيديو فهي مش قادرة، مش متمالكة نفسها لسه، واضح إنه مصدومة. فأخذتها لحالي على إنه مؤشر على الظروف الصعبة اللي قاعدة بتعيشها وكل الأسيرات اللي طالعات والأسرى. من مكان تاني هي أول ردة فعل لإلها لما الصحفيين بلشوا يسألوا من غير مراعاة لظرفها، شيء مؤسف يعني. فبسألوها إنه شو حاسة وشو بتفكري وأول رأي لإلك وهيك، فهي قالت لهم إنه أنا إلي أشهر بالعزل. مش قادرة يعني مش قادرة تحكي، مش قادرة صح. أحكي يعني هيك. نعم. هذا المشهد أول شيء على صعوبته وعلى عدم مراعاة الصحفيين والإعلاميين، بس أخذته لمكان تاني إنه خالدة أصلا قد إيه كانت تعرف وهي بالعزل إنه هي طالعة. لأنه كمان في حوادث صارت في شالية سمعتها إنه في ناس كمان كانت بالعزل، هوب هبتك العافية ولا بيفتحوا الباب بيقولوا له مبروك بدك تطلع، بالضبط صح. أو اطلع من غير ما تودع رفاقك، وبرجع بودع رفاقه مرة تاني. قبل شوي أنت كنت تحكي إنه نائل مصر على إنه ما بده إبعاد برا، يعني انطرح اسمه وما هذا اللي بده إبعاد بنسمعه برا. طبعا. نعم. نعم. طبعا هذا على السمع. عندك كمان مشهد آمنة أبو منى لما صار إبعادها على غزة ورفضت صحيح. وطلعت. في هون سؤال بتعلق بقديش الأسير اللي بتم الاتفاق على اسمه سواء إبعاده أو إخراجه أو أيا كان يعني تحديد مصيره، قديش الأسير شريك بهذا القرار، خاصة لما آه. بنحكي على أشكال قرارات هي تتجاوز الإشي الجماعي. بتحكي أنت على إبعاد فردي لحدا من غير عودة أو بعودة. آه. صحيح. شوف، إحنا يعني في هذا المجال، أول شيء معرفتنا في الأخ نائل البرغوثي، أنا باقول لك راح يصير. فأنا بمعرفته وبطريقة تفكيره وهذا، راح يصر على هذه المسألة. وبجوز حتى كمان شرحت كثير في إطار النقاشات معه والتفاعل مع الناس ومع الكوادر مع هذا، إنه إذا كان الموقف جماعي مثلا، إذا كان أسرى صفقة وفاء الأحرار بيصروا على موقف موحد جماعي مش فردي، بينجحوا في إنهم ينتزعوا في المرحلة الثانية مثلا، حتى لو إنهم ضلوا. طبعا هو إذا ما وقعتش أنت على هذا مش راح يروحوا كلهم، ما بدي أروع، بخلوك بالسجن يعني، بيشطبوك من القائد. بس هذا بيكون ضغط في المرحلة الثانية. والمفاوض الفلسطيني، المفاوض اللي بفاوض على المراحل الترويحات، باخذ هاي بعين الاعتبار انه لا، احنا اتفقنا نتركهم هذول، وما دام فيش بدنا بصير اكثر اصرار عليهم يروحوا على بيوتهم. فممكن تنجح بشكل جماعي. بشكل فردي صعب جدا يعني، ممكن يخلوا نائل البرغوثي بالسجن وترد تروح على الناس لهذا. بس ليش ما يكون الجماعه 48 واحد اذا اخذوا نفس الموقف؟ تخلق ازمه بس شيس تحول مثلا بحالة مثبت. نائل فرضا بكون عارف اليوم انه قاعد بتم التفاوض على ابعاده او ابعاده لغزة او ابعاده لبرا، أو يعني هو احنا بكون عارف شو سير المفاوضات بما يخص اسمه او لا. لا عم اعتقد اليوم فيش يعني، احنا ايامنا بتختلف، انه كان في هناك جوالات وكان فيها وكان في حديث مباشر مع خلية العمل اللي موجودة في السجن يعني. كنا نعرف ومع ذلك في ناس ما جزئيات. كانت عارفة وقتها. اليوم لا في تلفون ولا في جريدة ولا في مم. تلفزيون ولا في شيء ولا في يعني بجوز ممكن بعض السجانين شوية يعني ينقلوا لنا شوية أخبار. أكيد ما حدا بينقطع من الأخبار كلها. المحامين ما فيش عندهم معلومات الكذا، ما فيش عندهم معلومات، ما في يعني ما في تواصل. وبعتقد إنه نائل ما فيش. بس وين بيعرف
بيعرف قبل الخروج بعدة أيام. يعني مثلا إحنا كنا عارفين قبل ما لما جمعونا مثلا أنا بالسجن شطة، وكنت في عجل أيام وكنا مضربين عن الطعام وأصلا ما بنعرفش شو اللي بيصير. يعني كنا 18 يوم معزولين عن العالم، وفجأة يعني سمعنا هالأخبار بتتناقل. إمم. أحد الرفاق كان طالع على العيادة، وبس يطلع في العيادة في سجن شطة بمر من بين السجناء الجنائيين، أقسام السجناء الجنائيين، وهو ماري رايح على العيادة بعيد. يعني العيادة بجوز 50 100 متر. طول الوقت كلهم بيحكوا عن صفقة شليط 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 شليط، وحلفات أسيرين وحلفات يعني تبادل أسرى وإلى آخره. فانجن طبعا احنا ما كنا ولا اي شيء، لا عنا راديو ولا تلفزيون ولا شيء، معزولين على العالم، مضربين عن الطعام ومعزولين كلنا في سجين شطة. فهو له اصحاب من عند الجنائيين اليهود، يعني ودارهم سالهم هيك من وراء السجان شو قدروا هيك في يعني تبادل اسرى. وهيهم نزلوا الاسامي في الجريده، الجريدة ارتس الاسرائيليه. راح جو هربوا له اياها، وبدا هو عاد ينادي علينا انه اسمك هي موجود، هذاك اسم موجود، هذاك اسم موجود. بس ما كنا نعرف وين رايحين كل واحد فينا. جمعونا لما وصلنا النقب قبل يومين، لما صاروا يفصلوا هذا القسم رايح على غزة، هذا القسم رايح على الخارج برا على تركيا أو قطر أو سوريا، وهذا اللي بدهم يروحوا هون في الآن، وتعون القدس في جنب. حينها فقط عرفنا إنه إحنا كل واحد وين رايح. أما قبل ولا حدا عارف إنه أنت بدك تطلع برا وبدكش تطلع برا. بس يعني هي أيام التجميع هي اللي خلتنا نهرب. هسه أعتقد إذا جمعوهم، وأعتقد إنه زي الناس سمعت خبر إنهم بيجمعوا في سجن عسقلان جزء منهم فاصلوا بدهم يروحوا على مصر. في هذا التجميع بس بيكونوا عارفين، بيعرفوا انه هذا وين بده يروح، هذا وين بده والاداره منها لحالها بصير تبلغ انت برا انت كذا انت كذا. وبعدين هو وصل في الاعلام في الجريده ببلغوهم، خلص بصيروا يعرفوا. يعني بنقولوا لهم انه انت بدك تطلع على كذا وكذا كذا. قبل هيك ما كان حدا يعرف. هسه اعتقد اليوم صاروا بيعرف ما دامها اعلنت رسميا، ومصلحه السجون نشرت مشان مشان محكمه العدل العليا اللي بده يعترض عليها، يعني صارت منشوره بشكل رسمي. فبتوصلهم صاروا بهذه الطريقة أو تلك. يعني من هي الإدارة بتبلغ، هم لما يجمعوهم ببلغوهم. يعني الغالبية العظمى اللي بيكونوا هسه عارفين وين رايحين. في هذا الوقت ممكن إنه يصير في تنظيم لاتخاذ موقف جماعي. وأنا بذكر لك شغلة، جانب مشرق يعني في تاريخ الحركة الأسيري وفي تاريخ هذه العمليات الإفراج. يوم الأسيرات الفلسطينيات لما أجوا بدهم يروحوا ويتحفظوا على جزء منهن، تحفظوا أيامها على 8 بدهن يشوحن. إمم. كل الأسيرات حتى اللي ضايلها أسبوع اللي ضايلها هذا رفضت إنها تروح، واعتصمن في السجن، وظلين مصرات على هذه المسألة لمدة أسبوع تقريبا. معتصمات ما بدنا نروح ولا، وتضامنا بشكل جماعي، لأنه كانوا متحفظين على كم من واحدة من يعني الكلمات زي أطاف عليان ومش ذاكر كل الأسماء، زهرة قرعوش كلياتهم الأسيرات أخذ موقف واحد: لن نخرج في لا تبادل ولا ترويحات ولا إفراجات إلا كلياتنا مع بعض. وفعلا في الأخير تدخل الوفد المفاوض، تدخل صابع عرقات، وتدخل الله يسهل بس عليهم مثلًا هسّه إذا بتكرر هذا المشهد، مش هو مشهد احتجاجي أصلًا على الوفد المفاوض تبعنا؟ بعتقد لا، يعني اني ما بدي اروح لانه في مرحله ثانيه هسه بدهم يتفاوضوا عليها. بالعكس لازم تعطيه قوه انه احنا لا، يعني هذه الشروط يعني على الاقل ما بنقبلها، وبالتالي ما بدنا نستمر في. ممكن في يعني ورقه ضغط اصلا معهم انه يعني ما دام بدكش تروحهم بتقدر تبتزل، تقدر تتسلط في موقفك اكثر يعني. مع بس يعني بس هاي كمان يعني لمّا صارت سابقًا فعليًا اه إنه بعض الأسماء مثلًا أصرّت عائلاتها، أو حتى الوفد المفاوض تمسّك ببعض الناس أو استجاب لاحتجاجاتهم، يعني انفهم وقتها إنه في إشي داخلي، في احتجاج من الأسرى على الوفد المفاوض. فهسه المشهد اللي أنتِ قاعد بتقول لي إذا هم أقرّوا إنه أوكي المؤبدات بدها تطلع على مصر ووزّعوهم،
تمام، وأنت قاعد بتحرض فيهم، قاعد على إنهم يعملوا اعتصام لأ جماعي. هو يعني مش محاربة، لأ هو هذا فعليًا إحنا كل أملنا يعني إحنا مش بنقول حتى على الفريق على الفريق المفاوض ولسه زاهر جبر بيقول يعني ما تكتروا في الإبعاد. يعني أنت الإبعاد يعني أنت تهجير 5000 عائلة فلسطينية، يعني لمّا بيطلع 1000 أسير ما هو بده يلحقوا 5 من أفراد عائلته إلى الأبد. يعني بمعنى إنك أنت بدك تفرّغ 5000 عادي المسألة برضه شغلة وطنية وشغلة ب ب ب مش يعني نوع من التحريض. إحنا بنقول إنه قد ما تقدر تحصّل حصّل، يعني قد ما بتقدر بالقوة بالأوراق اللي بين إيديك بالفكرة اللي بلابك حصّل إشي مشرّف وإشي كبير. بس إذا بتقدر تحصّل هذه القضية يعني هاذول أصلًا هم يعني شو اللي بيخلّيهم يفرقوا عن قضية الأسر الآخرين. يعني مثلًا واحد بده يبعد وهو مؤبّد تقول له لأ والله اعتصم ما تروّحش. لا أنا باقول يعني باعمل حالك وروّح مش راح يتوفر لك فرصة أخرى. بس هادول إلهم قضيتهم إلها طابع خاص، إنه أنا تم الإفراج عني وأنت اعتقلتني ورجعتني لحكمي السابق زي اختطاف، لأن أنا في الاتفاق السابق أنت ما التزمت فيه مفهوم وجيت اعتقلتني حتى بدون تهم. يعني نائل برغوث ما كان عامل شيء ولا وغالبيتهم أنا يعني بعرفهم ما لهم نشاط، ما عملوا نشاط يعني هذه كلهم بقوا يهتموا يا في الدراسة يا في الزواج يا في العمل الاجتماعي زيي. وتم اختطافهم يعني إعادتهم. هاي إلهم خصوصية قضيتهم، أما ما بطلب منهم من كل واحد مؤبد ما تطلعش برا لا. والله يصح يوم في السجن عن مؤبد في هالظروف هذه لا. حقق حريتك وزي ما قلنا يعني مش نهاية المطاف انك انت ابعدت. في الكيل شعبنا برا في الخارج في الشتات وكلياته في خندق واحد نحو العودة وبناضل على اساس انه يرجع جزء من هالخندق زيد عليه عدد مش مشكل يعني انفرض علينا مش يعني باختيارنا. بس انا بقول عن هذول القضية قضيتهم يعني بدل ما تصير بشكل فردي ما وصعب انها تنجح يعني بدل ما انه نائل إنه يصير برغوثي تعاطي يتخذ معها الموقف بشكل جماعي. تتعامل معها بشكل جماعي باعتقادي انها حتى على الجانب الاسرائيلي راح يلقى فيه هناك ضغط عليه انه لا أنا ليش يعني هذول القضيه بدك تتعنت عليه وهي قضيه جزئيه واقول لك سبق روحتم هون انت ليش يعني وما طيب، عندهم تهم. شيء بدي أسألك بس بسياق الإبعاد معلش. نعم هل بتعتبر إنه مبعدي بيت لحم هم أسوأ حالة إبعاد أو في أسوأ منها؟ يعني بعدين بنناقش بظروف كنيسه الاتفاق. كنيسة بيت لحم اللي طلعوا برا وعلى الملك غزة. لا هو انا يعني بشوف كل ابعاد يعني هو مأساة بحد ذاتها. يعني هو تعون بيت لحم يعني ذاكوا الأمرين والويل وصار في هناك يعني إجراءات سياسية وإجراءات ثقة إذا بدنا نعتبر إجراءات ثقة تعجب بين عليهم هم. أنا بعرفش، وتعجب أنت ما كنتش معانا، بس بظن وقتها أنت ما شفتش، بجوز شفت التلفزيونات لما أبعدوهم أول آه شيء، وكانوا هم طالعين من الشبابيك. بتذكر هاي صورة ما بتغادرني بحياتي آه يعني. فإحنا مصيرهم يعني وإحنا صغار قاعدين بنسأل إنه هدول وين بدهم يروحوا، شو بده يصير فيهم. بالضبط برجعوش فيش ولا أي إجابة. إذا بدهم يضلهم بدهم يرجعوا، بدهم يضلهم بالأوتيلات، لليوم بدهم ما يروحوا على باقول لك مكان تاني. اليوم يعني مأساة أنا وحتى اللي مبعدين على غزة بتعرف ما قبل 7 أكتوبر كانوا كل فترة بينزلوا على الحدود بيقولوا لهم يلا قربت، يلا بدنا نرجعكم، يلا كذا. بالضبط صح معك واعتصموا فترة طويلة على الحدود وعلى هذا ولو كان في هناك وقفة شعبية ولا وقفة من قيادتنا كان بإمكان حل قضيتهم. يعني هم ما عملوا كل جهدهم على أساس إنهم يعودوا يرجعوا واعتصموا جزء منهم اعتصموا على الشيك يعني عند آه على آه حدود آه. غزة وبقينا نسمع فيه واحنا في السجن يعني برضه انتبه بس ما كان في هناك لو كان في هناك ضغط شعبي وضغط من الفريق المفاوض الفلسطيني اللي بقى يفاوض على الترتيبات اللاحقة كان بإمكانهم يرجعوا بكل سهولة. بس هي ظلت مأساة. وأي مبعد أنا من مبعدين صفقتنا وفاء الأحرار الجزء منهم استقر بالأردن يعني بحالات استثنائية يعني في 2 3 بالواسطة يعني انقبلوا انهم يروحوا على الأردن يعني بيشكوا يعني
يعني ظروفنا في الخارج يعني بتحمل نوع من المأساوية أكثر من لو كنا زيكم مثلًا في داخل عند أهالينا ممكن نساوي مشاريعنا شو بدنا نعمل هناك في الخارج؟ اللي موجودين بتركيا رغم قديش متوفر لهم هارون ناصر الدين والشباب الأصدقاء هذول وتوفر لهم شقق وحياة وإلى آخره وحرية تنقل وغيره. بس يعني جزء منهم يعني ما زال عندهم شغلة مأساوية إني أنا أظل مبعد عن وطني، مبعد عن أهلي، مش قادر يعني أحقق وبالإضافة لهيك يعني حتى وجوده مثلًا في تركيا ضمن قيود محددة، يعني ما بتقدر تنتقل على دولة ثانية ما تعيش فيها وتاخذ حريتك أعتقد زي هيك، واللي في قطر نفس الحاجة دودين والشباب نفس الحاجة يعني قديش ما توفر لهم يعني المسألة مش اللي توفر ظروف مادية وظروف معيشية فقط. بينما أنت مثلًا تكون مُكبّل في التعبير عن آرائك، في التعبير عن فكرك، في التعبير عن قدرتك على العطاء، يعني إحنا هون موجودين هون روّحنا على أرضنا، لو متنا من الجوع لا بدي أحقق اللي في راسي، بدي يعني بتقدر تجد ذاتك الوطنية وذاتك الاجتماعية وذاتك العائلية تقدر تلقاها في وطنك عند أهلك، غاد دي مأساة، فأنا باعتقد إنه أي إبعاد هو مأساة. ولكن مأساة عن مأساة تختلف يعني إن انفرض علي إني آخر مقابل إني يا إما بظل بالسجن وبعيش حياتي كلياتها في السجن في العذاب وفي في الاضطهاد وخاصة في هالظروف هذه يعني لو في ظروف سابقة بجوز نتفهم شوية يعني بنقولها يعني مش مزايدات بس اليوم بتصير مزايدات انك صعبة. انت في تحت العذاب كل يوم الأسرى وانا زرت قبل فترة أسرى أمضوا 22 سنة في سجون الاحتلال وروّحوا بكل الصلاة ما بنصلّيهاش، يعني مش لأنه أنا بيصلّيهاش باقول إذا صلّيناها إذا سمعوا واحد في الغرفة قال الله أكبر بيفتحوا الغرفة بيضلهم يضربوا في ال8 تبعون الغرفة ليش قال الله أكبر، ليش صلّى؟ فبنكون بنصلي بعينينا الأكل بيقدموا لهم يعني هذا وهو بيقول والله في شغلات صح، عندنا إحنا لا صح. نستطيع أن نتحدثها عند الناس يعني من شغلات بتمس أعراضنا بتمسنا وبتمس مثلا يعني لما أنا يحطوا لي الكلب على باب الغرفة ويجي بدك تحبي حبة وتسلم عليه قبل ما تفوت على الغرفة هاي ممارسات صح العالم فضحها والكل بيحكي فيها بس يعني لما تيجي لانه هي لو تيجي يوميات. تتجمع كل هاي التفاصيل آه. انو ابو غريب وانو جوانتنامو واني سجون مو اوشكيتس السجون يعني انو صديان إمم. يعني عند في ممارسات كثيره هذه بتوتر اللي قديش واحد من اصحابي بكى اداري قال لي باحمد الله أنا هسه ماشي على جرية أنا في السجن ما بقيت أقدر أمشي على جرية ظل متاهج قال لي قدامي يمسكوا الأسير اللي استشهد هذا ضلوا يضربوا في راسه في الحيط ونزل دمه وبعدين أخذوه واستشهد ف لما نيجي نحكي عن الابعاد مقابل انك تفرغ في الظروف هذه واعتقد هاي الظروف راح تستمر يعني اليوم مش راح يتراجعوا الاسرائيليين حتى لو صار في مطالبه ولا صار في يعني هم هذا بعد نظام جديد الفاشيه هسّه، نظام جديد، يعني نظام جديد للتعاطي مع الأسرة، بده معركة اه طويلة لترجع بده تسترد معركة فعليًا، طويلة واليوم لا بده بتقدر معركة تضرب ولا طويلة بتقدر لترجع ولا تخفف بتقدر تناضل الإجراءات. ولا صح. صح. يعني كل المعارك اللي بيخوضوها مش قادر تنقذ ضغط إنساني واحد للأسرى طب ف ب فيش ب ب ب بذا بنرجع بذات سياق المقارنة، هل بنفع تفكر إنه الإبعاد اليوم مثلًا المفاوض الفلسطيني بمحل مش قادر يقدم ضمانات لإنه الناس اللي ممكن يتم الإفراج عنهم ما يتم إعادة اعتقالهم مرة أخرى، فبالتالي فضّل فرضًا إبعادهم في هروب ممكن لنقاش الضمانات؟ باعتقادي هيك انه ما قدر يضمن انه والله يمنع اعتقالهم فقال يعني وهيهم بيهددوا حتى الاسرائيليين بيهددوا انه فكروش يعني احنا رايحين نغتال حتى مش رايحين نعتقل يعني اليوم كان في هناك تصريح اسرائيلي اجانا على الواتساب يعني من احد الزملاء يعني بيهددوا انه مش رايحين نعتقل
إحنا رايحين نغتال لا نتريح، لا إمم، اعتقل إمم، ولا خُذ أصل بشكل خاص. والمستوطنين بيهددوا في هذه المسألة، واعتقادي إنهم يعني حاولوا المسألة، إحنا حاولوا يوصلونا رسائل سابقًا. يعني أنا بجوز قبل 3 شهور أجى ضابط المنطقة الإسرائيلي على البيت، اقتحم البيت وقال لي يعني أي خطاب، أي تأييد، أي كذا باشوف توقف على المقابر وهذا راح أرجعك للسجن يوم عن المؤبد. بمعنى إنه يعني يحمل تهديد في مبطن بالتعذيب، بالضرب، بالكسر. المجاهد اللي اعتقلوه يعني له قبل شهرين من مخيم نور الشمس، زميل إلنا يعني، وروّح ما قعدش أسبوع وكان معلنين استشهادي، وهو بصحة كاملة، بصحة كبيرة، وصديق وبنعرفه يعني. مالوش أسبوع معتقل يستشهد، يعني بمعنى ولأنه هويته التنظيمية واضحة، وما عم بيعمل أي نشاط، بس مجرد اعتقلوه، إحنا كنا بنروح إداري ولهم مرجعوه شهيد. فاليوم هذه المسألة بجوز هذا في ذهن حتى في ذهن العائلات. اليوم عائلات الأسرى أنا باحكي معهم يعني مشان أحاول أرفع من، بقول لا يا عمي إحنا مبسوطين يطلع برا، يعني بدك إمم، يردوا إمم. يرجعوه زي رجعوهم من شليط، وبدك كل يوم يقتحموا دارنا، كل يوم يكسروا لنا الدار، كل يوم كذا، كل يوم. يعني بدنا نعيش في الويل، والله هناك أفضل، وإن شاء الله بتنحل للجميع و للمبعدين. يعني و هذا أعتقد إنه هذه بياخذوها بعين الاعتبار للأسف كمان يمكن الواقع تبع السجون اليوم تسمع أسرى سابقين بيقول لك لو باموت 100 موتة ولا بارجع أقضي يوم جوا السجن، وهدول ما أنت سامعهم أنا باقول لك إياها، أنا علنا باقول لك إياها، أنا بعنفوانهم، باموت 1000 بقوتهم، موتة وعندي بصلابتهم. استعداد أرجع يوم. ترجع يوم فعليًا بهذا الظرف آه. تحديدًا يعني يعني. تطلّع أنت سألت قبل شوي عن خالد جرار. خالد جرار يعني إلها تجربة بالاعتقال، ولها تجربة وطلعت قوية أكثر من مرّة، ومع إنها مريضة ومرض يعني بيهد الحيل. ويقول أخي خالد الجرار من أول قبل ما تعتقل هاي المرّة واللي قبلها. بس هذه المرّة اللي طلعت فيها يعني إشي مأساوي جدًا. و العزل لحاله، حتى وإحنا أيام ما كنا في السجن لمّا كانوا المعزولين يخرجوا عنا يعني نخوض إضرابات عن الطعام مشان نرجّع المعزولين، يعني يرجعوا لنا بحالة نقعد شهر وإحنا نأهّل فيهم بالضغط النفسية وإشي كأنك تعيدوا لتوازنه النفسي وتوازنه الصحي. يعني أنت عارف إنه واحد يظل ممدد في زنزانة مغلقة ومظلمة وما فيش مرحاضه عنده، أكله من تلاظة، يطلعوه يوم في الساعة مربط مكب. هذا أيام، أنا باحكي عن أيام اللي كنا موجودين فيها في السجن، مكبل في إيديه ورجليه مشان يطلع على الساحة، وساحة كلها مسكوفة بالسيج يعني، وقد يعني 10 متر في 10 متر، يعني مش هالساحل هذا، يطلع عليها بس مشان يشوف الشمس ويرجع يتمدد. ما فيش كل يوم تفتيش مثلًا، كل يوم يصادروا له شو بتكتب، وكل يوم بيصادروا له كتبه، ممنوع تاخذ إلا القرآن. زي هاي المسائل، هذه قدرت تأثّر أولًا جسديًا، من ناحية جسدية ما فيش حركة، فيش حدا يتفاعل معه، فيش حدا يحكي جنبه. ونفسيًا، نفسيًا هو في العزلة. أنت عارف إحنا بكينا نجرب العزل الانفرادي لمّا نتعاقب، وبكينا من المشاغبين دائمًا يعاقبونا أسبوعين زنزانة. خلال أسبوعين لمّا أرجع على السجن أرجع بنفسية يعني زي تقول خلص مكتئبة ليش؟ لأنك أنت طول ما أنت معزول ما في حد بتصير تحدد في نفسك، بتصير تتفاعل، بتصير تفكيرك في تداعيات، وفي مرات تلاقينا بنغني، مرات تلاقينا بنقول شعر، مرات تلاقينا بنبكي وبنعيط يعني هذا التضارب. فما بالك لمّا كنا أسبوعين، لمّا يقعدوا أشهر وسنين موجودين في العزل. آآ وعِشنا، وفي حالات يعني هذه للأسف الشديد يعني ما بنخبّي يعني بنقول في حالات روّحت حتى وتم تحريرها وهي ضاربة نفسيًا بسبب العزل الانفرادي صحيح، اللي كانوا صحيح. موجودين فيه. فهذه حالتها، هذه الحالة العُزلة. ومش بس هيك، يعني بجوز هي لسه ما اتطلّع على بقية الأخوات الأسيرات، رغم إنه برضه بتعرّضي لنفس التعذيب ونفس الت ال التعنيف ونفس وسائل التنكيل، وإشي لا يُذكر كمان يعني بالتنكيل هنا حكينا عنه الأسيرات، بس يعني على الأقل مفتخات.
هذول لأن هنا لا لا، مفهوم مش في مفهوم العزل مفهوم. بس. امرأة أولًا كبيرة، ثانيًا كانت معزولة بدها تطلع في هذه الحالة. مشان يعني ليش اليوم الإسرائيليين زي ما يقول ليش نتنياهو اليوم احتج على طريقة إخراج الأسيرات الإسرائيليات، الطريقة اللي تم وقالوا غير مقبولة واحتجوا للوسيط المصري. ما بدهم العالم يقارن ما بين كيف خروج الأسيرة الإسرائيلية وزي اللي قبلها اللي صارت أول الحرب صح. الدفعة اللي قبلها، وما بين مقارنة ما بين الأسير اللي بيطلع وكان مالوش 6 شهور في السجن يطلع كأنه من العصر الحجري. الأسرى الفلسطينيين يعني يطلعوا بسبب التعذيب. فبدهمش هاي الصورة يعني يتقارن هون وهون مشان يتعرفوا على وحشية الإسرائيلي ووحشية الاحتلال ووحشية آه، والخروج عن القانون الإنسان وما فيش إنسانية. وما بين تطلع هذول اللي أنتم بتوصفوهم بالإرهاب والآخري كيف يعني بناتكم أسيراتكم قاعدة ببوسوا في روس احتراما، مش يعني إنه والله خوف ولا كلام، احتراما وإجلالا. صح فبدهم مش صح، هذه وبعتقد الحالة. حتى يعني هو كمان صور الأسرى كيف طلعوا سواء المرة الأولى أو الثانية هي مدروسة، وهي صور للمجتمع الإسرائيلي. يعني بمعنى اطلعوا عليهم بكيف هيئتهم، بكيف شكلهم، بكيف لبسهم، بكيف كانوا سابقا. حتى المقارنات اللي احنا بنعملها فعليا على فكرة انه نورجي العالم كيف إنسانية او ظلم الاحتلال هو بالاخر بيستفيد منها قاعد حاليا في مجتمع، انه انا هيك بتعامل مع الارهابيين ولا لا ما المخربين ولا صح. ايا كان يعني. ففي إشي في لها مقاربات. بحس احيانا المقاربات الفلسطينيه اللي احنا بنعملها هي مختلفه عن واحنا كلنا تماما عن فخر انه يحكي المقاربات معه لانه الاسرائيليه. هو اصلا طبعا طبعا طبيعتهم هاي طبيعتهم العدوانيه طبعا. والوحشيه، بدهم يورجوهم شو الوحشيه صح. المستوى الوحشيه اللي بنتعامل فيها هيك. تشيس، صح. بدي اسالك على صفقه احمد جبريل، لانه بكل نعم. النقاشات بتلاقي فيه لازم نرجع لها. بالرغم انه الظرف مختلف، الحياه مختلفه، الواقع مختلف. حتى احمد جبريل اذا بده يجي يفاوض اليوم مش راح يحقق نفس مش راح النتائج يحكم زي اللي اكيد موجوده. صحيح. فالظرف مختلف، التفاصيل مختلفه، الاعداد مختلفه. بس مع نعم. ذلك بضل لما بنحكى على رتابه صفقه وعلى رتابة بنود صفقة وعلى قوة الطرف الفلسطيني يذكر دائما صفقة أحمد جبريل اللي هي 1985، 3 نعم. جنود مقابل 1053، صح؟ 1000 و 1150 اعتقد. 1150 1150 1150 أو 1053. أوكي. زي شيء هيك. ليش منضل نرجع لها؟ أنا باقول لك يعني هي بجوز بالوجدان، لأنه أول عشان كانت أول عملية تبادل بتصير بهالمستوى، مع إنه كان في قبلها عملية 79 نفس الحاجة يعني بس مقابل 79 أسير مقابل جندي أو جنرال كان اسمه أبراهام أيامها في ال79 هذا في أسر في لبنان. بس هي يعني كانت لأنها كانت النموذج الأول. النموذج الأول اللي صار بتقنية عالية جدا يعني كيفية خروج اللي احنا تابعناها واحنا آه، يعني حتى مع اني كنت في السجن بس تبعنا يعني تفاصيلها والاخبار عنها وهذا كيف كانت دقتها، الفرض الشروط اللي انفرضت على الاسرائيليين، كيف تنقيل الاسرى وتسليمهم، ويعني فيها نوع من السيناريو الهوليوودي اللي بك ايامها يعني مم. كيف دخل طياره كانوا فيها اسرى بعدين اللي هم جايين في طياره ثانيه مثلا زي هيك. هذه كلها في الوجدان موجوده. وبالاضافه لهيك انه الشروط اللي فرضها ايامها احمد جبريل مع انه في ماخذ يعني على احمد جبريل انه تصرف في اللحظه الاخيره مثلا. هذه مشهوره في انتقادنا لصفقه احمد جبريل انه بقى في هناك تحفظ على 36 اسير فلسطيني ما رضيش الاسرائيليين رافضين باي حال من الاحوال التنازل عنهم. وقعدت مسوده الاتفاق 9 شهور وهم بس فوضوا على 36 اسير فلسطيني. فحسب ما بعد ما صارت الصفقة وجدت الصفقة حكى الطرف الإسرائيلي وخاصة اللي كان مسؤول طاقم المفاوضات في هذاك الوقت مش عارف مش ذاكر اسمه يعني بقى مش المهم. حكى يعني تفصيلي صغير انه قال انا رحت
ذاك راح على سويسرا مشان يعني خلص بدنا نناقش حول قضية 36. وكان معي قرار للحكومة الإسرائيلية إنه خلص يعني إذا بدهم يصيروا 36 بدناش نعطي صفقة موافقين عليها. فبقول أنا بشكل شخصي قلت لهم تعالوا يا عمي شو رأيكم نقسمهم بيننا وبينكم 18 أو 18 لا يعني 18 أو 18 البعض. فوافقوا. أنا جي بعد 9 أشهر. هسه هي خلص يعني ما بتقدر تقول انه والله جريمه ولا كبير يعني هي جزئيه صغيره كانت على الهامش بس دفعنا ثمنها انه ظل 18 الاسير اللي يعني حتى غالبيتهم ما شملتهم عمليات لا تبادل ولا افراج ولا شيء. منهم شيخ الأسرى أبو رفعت، منهم الملاعب اللي توفق بالأكمنيوم من القدس واللي كان رفيق إيلارين كبوتشي في عملياته وظل يعني مجموعة من الأسرى قضوا كل أحكام مروحة أحكام طويلة ومؤبدة وأبو السكر هاي الحج ابو ستر رحمه الله عليه. هذول يظلوا زي ما تكون يعني زي كيف ما بدنا نقول والله يعني خطأ متعمد يعني من الجانب المفاوض وانما خلط جزئيه كان بالامكان مثلا الصبر اكثر شوي مشان ما يضلش ملفهم الدامي هذول ال 18. واحنا لليوم يعني بنقول هذا نموذج صفقه بس مش معنى ذلك انه يعني صفقه وفاء الأحرار في الظروف اللي صارت فيها يعني لا تقل أهمية وبالعكس يعني في أعداد وفي نوعيات اللي كانوا موجودين تقريبا نفس الرقم. إذا بدنا نجي ناخذها من ناحية الأعداد نفس الرقم ونفس النوعيات. يعني اللي بذكرهم اللي روحوا في ال 85 غالبيتهم يعني باكو من أسرى الدوريات واللي أجوا غالبيتهم أحكام عالية ومؤبدات يعني شيء كبير جدا إنك يعني كان له بكرة. بس لا يعني ذلك انه الصفقات اللي اجت وراهم مش زيها. احنا النموذج انه يعني انه بامكان بنقول عنها انه في هذاك الوقت لما كان في الوساع انه بتقدر تفرض الشروط اكثر وتدقق على التفاصيل اكثر. يعني مثلا في صفقه احمد جبريل او صفقه هذه ال 85 فرض انه يكون في هناك لجان من الاسرى نفسهم في داخل هذا يتواصلوا مع الصليب ويتواصلوا مع الفريق المفاوض برا حول اعداد الاسرى والاسماء ويدققوا فيها. وكان في هناك لجان وكان منها الشيخ ابو طير ربنا يمدعوه ما بعرفش اذا هو هسه في الاسر ولا روح كان صاحبنا وزميلنا كان هو جزء من هذه اللجنه اللي في داخل السجن تدقق في الاسماء ويبعثوا اللي برا عبر الصليب الاحمر انه وما يرفضوا انه يتم الصفقه الا يوصلهم توصلهم هذا كذا وهذا قديش يعني كان في لجنه في الداخل. اليوم مثلا صعب انك تفرض لجنه في الداخل لانه صار في هناك يعني زي ما تقول صار في هناك مؤسسات تعرف كل التفاصيل عن ذاتيات الاسرى وعن احداثياتهم وانه هذا قديش محكوم وهذا مين وهذا شو وهذا كذا يعني موجود عند كل المؤسسات. بيروحوا على وزاره الاسرى بياخذوا كل التفاصيل. بيروحوا عند كل تنظيم فلسطيني في عنده لجنه تهتم بالاسرى بياخذ كل التفاصيل الأسرى. بروح على الضمير بروح على نادي الأسير بروح على هو حتى كمان الفريق المفاوض يعني باعتقادي عندهم لجنة كبيرة تهتم بكل شؤون الأسرى. يعني ما بنقدر نقارن هذا الضغط يقول لا زي ما عمل احمد جبريل بدي لجنه من جوا ما بنقدر اليوم. انا ما بقارن وبرفض المقارنه اصلا دائما يعني خاصه بالسياقات اللي احنا فهمت. بنعيشها. بس عندي فضول اعرف ليش دائما بتم الاشاره لإلها يعني إيه بس بجوز لأنها كانت أول عملية يعني بس كانت يعني أول عملية نوعية. لفتني انك حكيت وجدانيا هيك حكيت بلشت اجابتك وجدانيا يعني. انت عارف شو ما هي ليش يعني اطلع هذه الصفقة يعني هي اللي مهدت فيما بعد للانتفاضة الأولى. مش مهدت جاءت جزء من اللي راكمت للشعب الفلسطيني أخرجت كوادر أخرجت منظرين. أنا يعني عشت معهم أنا في السجن الأولى كانوا على مستوى عالي من التنظير على مستوى عالي من القيادة. وتطلع يعني غالبيتهم يعني بعدها مسكوا المفاصل السياسية في الفصائل الفلسطينية
وحتى في السلطة الوطنية كلياتهم يعني غالبيتهم محررين عصر ال85. بالإضافة لهيك لما راحوا على الجامعات صار في نهضة في الجامعات، صار في نهضة يعني إلها تأثير معين ظلت في وجداننا إنه هذول إمم، عصر إمم، إمم. ال85، أو هي نموذج لما بنحكي في القصص الخيالية كيف أحمد جبريل خبى أسير، وكيف ما يعني مش هو كشخص، يعني كيف يعني التنظيم خبى الأسرى مشان، وكان في هناك محاولات مثلا مشان ما يصيرش في محاولات اختطافهم وهم في الجو ونقلهم من اسرائيل، بالتالي الغاء الصفقه زي ما صار في ال 83. لانه في ال 83 برضه قبلها ما انا عشت، يعني انا عشت في داخل السجن، صار في مأساة من هذه المآسي، إنه يعني لما تم التفاوض على الأسرى الثمانية اللي كانوا موجودين في لبنان في أيدي حركة فتح، في أيدي عند الشهيد ياسر عرفات. صارت عملية التبادل، أخرجوا كل أنصار ثلاث اللي كان موجود، أنصار اللي كان موجود في لبنان 5000 أسير فلسطيني، وأفرج عن الأرشيف. بس في الأسر الفلسطيني هون في الداخل صارت مأساة حقيقية، يعني جزء منهم اللي كانت مطلوب منهم الأسماء طلعوا على الطيارة ورجعوهم. أنا طلع من عندي، كنت في سجن نابلس، وطلع من عندي 3 4 من الرفاق وإخوة كانوا يعني محكومين أحكام عالية، كل واحد يعني ضايل له بجوز 10 أو 15 سنة، وطلعوهم ولبسوهم بدلات الزوق، حطوهم بالزنازين ورجعوهم علينا ثاني يوم، واحنا بنفكر انهم طلعوا. صارت في هيك مآسي. هذه انتبه لها مثلا احمد جبريل في هذا، انه لا يعني صار طريقه التسليم واحد واحد، بيطلعوا الباصات، بيطلعوا الطيارات، بيطلعوا كذا، بسلمك كذا مشان يعني إمم. للصليب. فكانت فيها دقه، يعني دقه وفيها تفاصيل هوليوديه ما عارف شو بكون. وباعتقد يعني كمان فيها فيها تفاصيل أكثر، فيها بُعد أكتر لمّا منناقش قضية الإبعاد. مجرد تفصيلة صغيرة مثل إنه اه لازم الأسير يقضي أسبوعين قبل بالضبط. عند أهله في شهرين، لا بيته. شهرين، أنا قعدوا عندنا شهرين. خالد دلول شهرين قعدوا. يعني يقضي شهرين قبل هذه ما يتم بنأكد لأنه إبعاده. هي إشي لافت، تفصيلة لافتة. بالضبط، هي يعني إشي ما أغفل بتتجاوز هذا الوجداني بالمناسبة. ما مش بس يعني بوجدان عفو، لا برضه كمان زي ما باقول لك، يعني في هناك شغلات إيجابية. ليش إحنا بنقول إنها تكون هي نموذج؟ صح، هي صارت في ظروف تختلف عن الظروف اللي موجودة حاليًا، وبنأمل مثل هذه الجزئيات كان اهتم فيها. يعني مثلًا إنه كمان أخرى حتى للأسرى إنه يجيبوا لهم أواعي. يجيب لهم أواعي كذا، كذا، كذا. وأنا باذكر أجوا فرضوا لنا في سجن جنين، وفي سجن جمّعوهم في الجنين، فرضوا لهم بالساحات. الصليب الأحمر جاب أواعي على أساس إنهم يلبسوها، يعني مش إنه الواحد يروّع يعني في الأواعي اللي تقدر على إدارة السجن. هاي التفاصيل ما مشان هيك أنا باقول لك إنها هي موجودة في الوجدان، إنه يعني قديش كانت دقيقة، قديش كان فيها نوع من الجمالية يعني، بالإضافة للعدد الكبير وعدد نوعي وهذا. هي لأن هذا انحفرت في وجداننا زي هيك، أما هي كان فيها تفاصيل انتبهوا يعني بدقة، كان مفاوض زي إنه حتى هم الإسرائيليين قالوا يعني زي هيك ثعلب ما شفنا في المفاوض اللي كان يفاوضنا على في صفقة أحمد جبريل في ال85. لمّا ييجي زي قولتك إنه يفرض عليهم الناس ما هماش هوية، يعني هم فلسطينيين بس إلهم أهل هنا. وأنا باذكر عدة أشخاص يعني باعرفهم وعِشت معهم، ومن بلدنا، من عدنان منصور من شويتي، خالد دلول من نابلس، بدر الكواسمي من الخليل، يعني كلّياتهم اللي كنا عايشين معهم وقعدنا معهم ورُحنا سلّمنا عليهم قعدوا عاشوا مع أهاليهم شهرين وانبسطوا في جو البلاد. وبعدين تم تنفيذ الإبعاد النظام، لأنه هم يعني فاقدين الإقامة، فاقدين هوية، يعني ما معهم لم شمل. هاي يعني بتأكد إنه في هناك طالما في هناك إرادة بتقدر أنت تفرض أشياء أكثر. لكل صفقة ظروفها، هذا إشي صحيح. يعني حتى اللي صار في شريط بجوز حتى من الكهوش اليوم، بحكم إنه الظروف اليوم طبعًا، اختلفت طبعًا، طبعًا، اختلاف جذري طبعًا. وكبير، ودخلت يعني هاي مش بس صفقة تبادل، هي صفقة إنهاء عدوان، إنهاء حرب، إغاثة ناس، إغاثة إنقاذ الشعب الفلسطيني في غزة. هاي يعني هذه برضه بتضغط على الجانب، يعني صفقة التبادل هي جزئية من الصفقة الكلية اللي صحيح، قاعدين نناقشوها. يعني أنا صحيح. برضه أنا من إنه ينفتح معبر رفح زي إنك بدك تفتح سجن، يعني برضه ما أنت بدك تفتح على لا، لا، مضبوط، أهلنا صح. اللي في غزة المأسورين والمحاصرين من سنوات طويلة.
ما قبل الطوفان وقبلهم في نفس الحصار، بس أنت تيجي تحقق هذا الإشي، هاي برضه جزئية، فراح تكون من ظروف مختلفة، ما راح نقول والله هاي ثغرات وضعاف زي ما بيقول، لأ، ممكن حكم الظروف اللي موجودة اليوم تختلف عن هذيك الظروف، بس إحنا بنأمل وبننادي وبنرفع صوتنا إنه ما تغفلوا هذه القضايا، لأنه قضايا الأسرى يعني إذا تركت وراك بضل ملف مؤلم له. مؤلم مش بحق يعني بس الأسير نفسه مو بعائلته وحتى عند شعبنا إنه يعني يظل لنا ناس ورثة بدهم يعني مدى الحياة يعني ورموز للعطاء ورموز إنه يكونوا موجودين في السجن بتظل يعني ملف دامي. طب شيس، في سؤال بالعادة الناس بتسأله بالصالونات المسكرة، وبجوز أنت سألوك إياه هيك يعني بصوت واطي، آه. فبدنا بدي أجرب أسألك إياه وتجاوبني عليه عاطفيا وسياسيا. تمام. لا عادة ماني صح. عادة دائما في نقاش على قضية تحرير الأسرى، يعني بمعنى إنه قديش الثورة أو المعارك لازم تنشغل بتحرير أسراها، وبمعنى اه إنه مثلا في حالة مثل اللي إحنا موجودين فيها اليوم، إنه تغيرت الظروف اللي في الطوفان، كانت الطوفان فعليا لتحرير الأسرة، تغيرت الظروف اللي موجودة، يفترض إنه إحنا فرضا يعني في جهة بتقول إنه نستغل المختطفين الرهائن الأسرى أيا كان اسمهم اللي موجودين لتحقيق غايات وأهداف لصالح أهل غزة أكثر، ضمن إنه الظرف تغير على سبيل المثال. من اه مكان تاني فعليا بقول لك انه لانه ظرف الثوره طال، او ظرف القضيه الفلسطينيه طالت، فانت مش قاعده بتحكي على اسرى بعد 10 سنين بيطلعوا، او عم نعمل اشي اليوم وقاعدين بنطلعهم، زي كانه حتى حبيت اللغه اللي انت بتحكيها انه مش راح يصح لك بعدين تطلع. فاذا كان في فرصه، هيك عم بصير يعني، خاصة اليوم في اه فرصة للإفراج عن مجموعة من الأسرى يطلعوا. النقاش مربك، لأنه مش بس عاطفيا بنفع تناقشه ولا سياسيا بنفع تناقشه. أنا لإلي كأحمد يعني ما بين من المحل اللي ما ذقتش الأسر، ولا في حدا قريب جدا مني عشان بقدر أفتي به أو أحكي بهذا الإشي على مستوى عاطفي. بس مثلا تأثرت بصورة وليد دقة، فبالنسبة لي لما كنت بشوف 290 أسير مؤبدات أو ما يقارب رح يطلعوا، بالنسبة لإلي زي كأنه 290 واحد مش رح يواجهوا مصير وليد دقة اللي هو واجهه فعلا، يعني مات بالضبط جوا صح. السجن يعني بهذا المنطق. ففي نقاش هيك عادة الناس بتحكيه بصوت واطي، إنه طب إحنا ليه بدنا نشتغل؟ هدول هم اختاروا مصيرهم، هم اختاروا يقاوموا، جزء من مقاومتهم اليوم جزء من معركة هم اختاروها الاعتقال. ف ومن مكان تاني قلت لك الوجهتين اه يعني صعب هو شو هي؟ السؤال هذا، بس بدك تحملني فيه. لا ولا يهمك أنا بالعكس أنا مثل هيك أسئلة ومثل هيك تناقضات في الآراء وفي المواقف اللي بنسمعها هون وهون يعني حول قضية الأسرة. إشي مهم جدا إن يعني تتوضح الأمور بشكل مش زي ما قلت أنت بس بوجدان عاطفي. أنا بوجدان عاطفي أنا عندي يعني اللي كوني جربت الأسر ما بتمنى يضل واحد في الأسر، ولازم نعمل كل جهدنا إنه كلهم يضلوا أسر، هذا عاطفيا وبرضه جزء من الوفاة. القول إنه والله هذا هو اختار، نعم إحنا اخترنا، وكل أسير فلسطيني كل مقاوم فلسطيني هو اختار طريقه، وكنا متوقعين منه إنه كل والله ما كل لما بقيت أكون يعني قبل ما أروح بدي أنفذ عملية ولا عمل محدد أقول لا يعني بجوز ما ارجعش لإمي أروح أستشهد، يعني اخترت أنا طيب بطريقي، وكنا نختار قبل إنه والله طريق الأسر كنا عارفين إنه يعني أنت بتخوض هذا المجال من الكفاح من النضال، يعني مصيرك إنك تكون في الأسر. وأنا لما جيت في فترة الأسر الثانية دخلت وكنت عارف شو هو الأسر، يعني عشت 3 سنين ونص وبعرف عذابه وظلمه والى اخره ومعاناته وبس في نفس الوقت كنت بعرف يعني معبى انه يعني السجن يعني مش هي بس محطة قتل، حتى لو بدها تستشهد بده يستشهد فيها الواحد، بس برضه في المراحل بكان نتفاخر انه الواحد يطلع من السجن وبده يرجع. كانت السجون في حين محطات بناء، محطات للثقافة، محطات للعطاء، كانت مكانتنا التنظيمية حتى عندنا ما عند تنظيماتنا إلها دور، يعني اليوم بجوز مهمشين أصلا
من أوسلو وطالع صاروا أسرى، يعني ما لهمش هالفكر اللي كان إلنا في السابق. في السابق كنا مثلًا إحنا جزء ما تقدر التنظيمات تتخذ قرارات بدون ما ترجع للأسرى بهذه الوسيلة أو تلك، لمكانته، لوعيه، للثقافة اللي بيحصل عليها في داخل السجن، لدوره التنظيمي، لدوره الكفاحي، لمكانته المميز. كانت موجودة هذه المسائل، كانت هذه القيم والمعايير كانت موجودة في داخل السجن. مشان هيك أنا باقول لك يعني لمّا إحنا كنا موجودين في حالة الأسر قبل، صح بنحلم بدنا الحرية بدنا هذا، بس ما كان يهمنا روّحنا والّا ما روّحنا، ما كان يهمنا، لأنه كنا بنلعب في دورنا، بنلعب والثائر والحر والإنسان الحر يستطيع أن يظل أن يبقى حر حتى وهو في داخل القيود وفي داخل السجن. هذا كانت جزء من القيم، آآ مش بس الوجدانية، حتى العملية. يعني أنا زي واحد زي أنا وكلهم بيستغربوا مني، باقول أنا بداخل السجن ما عمري فكرت إني إذا ما روّحت بدي أتأزم والّا بدي إيش، بالعكس ما مبسوط ومرتاح، لا ما فيش عندي مسؤوليات ولا شيء. عندي إني نهج خط متّبعه وخط مقاومة، خط نضال ماشي فيه. طالما هناك رفاق أقوياء في الخارج، طالما في ثورة قوية في الخارج، طالما مقاومة قوية في الخارج، ولا كنا نسأل عن أي شيء، يعني بالعكس كنا نعيش بكل أريحية. بس لمّا شعرنا مثلًا في زمن محدد، أنا باقول لك تسلل إلنا الإحباط واليأس في فترة من الفترات، مثلًا بعد أواسط التسعينات، لمّا خ ب ب بعد اتفاقيات أوسلو بالنسبة لي المشؤومة بالنسبة لغيري، اتفاقيات أوسلو، يعني أُصبنا بالإحباط. إنه أولًا يعني قاعد بيتم القضاء على المفاهيم الثورية اللي كانت موجودة. التنظيمات انخفضت فاعليتها الكفاحية، هبطت في مفاهيمها النضالية. الوضع السياسي والانتهازي، حتى رفاقنا يعني إخواننا اللي كانوا معنا في الأسر وتربينا في نفس الخندق وعلى نفس الخندق من القيم، صرنا نسمع قصصهم بأنه مثلًا يعني يدوروا على وظائفهم، على مصالحهم، على رتبهم، على كذا، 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 وتخلّوا عن جزء من بطّل حتى يقلق في قضية أسرة ولا شيء. في هذه الفترة لمّا أنت ما تشعر إنه في هناك اللي وراك أو اللي خلفك أو سندك متواصلين وماشيين بنفس القوة اللي أنت بتحلم فيها، بيصيبك نوع من الإحباط. مشان هيك باقول لك تراجعت اليوم المعايير. يعني اليوم اللي بفوت على السجن بيقول لك لأ ما بدي أروح على السجن، وأنا باقول لك إيه، أنا لو بدي أموت ما بدي أروح، ما باروح على السجن. بعكس إني لمّا كنت مثلًا في فترة الشباب إني السجن لي شرف، لأنه بالعكس يعني بفترة عطاء أخرى أكثر. يعني داخل السجن بقينا نربي أجيال ونربي، يعني معظم هالكوادر اللي نهذبهم ونعطيهم عن تاريخ فلسطين، نعطيهم عن القيم الثورية وكل تجارب شعوب العالم ندرسهم إياها بالفلسفة، ندرس بالاقتصاد. يعني كنا نشعر إنه بنكون في إشي، بس اليوم شو بدي فيها الفلسفة في هاي السجن؟ في قتل وفي ضرب وفي تقتيل وفي إلى آخره. وبالإضافة لهيك إنه المجتمع اللي كنت مستند له يعني هاي ثورة متواصلة، لأ ما انحطت، يعني خفّت فاعليتها الكفاحية. بيلعب دور هذا في مستوى تأثير إني أنا أفضّل البقاء في السجون، والّا ما أفضّلش والّا أبعد، يعني في هالفترة. يعني زمان قبل باقدر ليش أبعد؟ بدي ضلني هون، ما أنا يعني معطي مثلًا. اليوم لأ. اليوم اختلفت كثير المعايير طبعا بسبب تغيير الظروف، سواء كانت السياسية ولا الظروف الكفاحية ولا الواقع اللي قاعدين بنعيش فيه كشعب فلسطيني وكثوريين. يعني جزء كثير يعني تراجعت عندهم قيم انه والله الاسر الي شرف وخلخال والى اخره وكذا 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 كذا. لا اليوم السجن الي معاناه وقتل، قتل بطيء. يعني أنا باقول لك في عندنا حالات اليوم بيكونوا مطلوبين للاحتلال، كلنا بنروح ننصحهم لا، يعني روح سلم حالك للأمن الوطني واقعد هناك معزز مكرم، ولا تروح على السجن. السجن اليوم في قتل، في اغتصاب، فيش حركة أسيرة قوية وذات أركان زي زمان اللي تتحرك، وفيش إلها دور سياسي، فيش إلها حتى الدور نضالي بهالظروف اللي الواحد عايش فردي. إحنا ما عمرنا عِشنا في السجن بشكل فردي، كانت الجماعة هي اللي تحركنا، كان وحدة السجن هي اللي تحركنا، كان مؤسساتنا. ومشان هيك ما كان أي سجان يستطيع يوقف أمام أسير، وبالعكس كانوا ييجوا في فترة من الفترات ييجوا يترجونا إن ما نقاطعهمش.
ويودوا 100 واسطة ويروحوا للجنة الحمار مشان الله يروح يمثل معتقله، تخليش السجن يقاطعنا، تخلوش الأقسام تقاطعنا. كانوا يخافوا منا، يعني كان في هناك إرادة جماعية. اليوم بسبب الظروف، مش لأنه إحنا فقدنا هاي الإرادة الجماعية، لأنه الظروف القتل والفاشية الإسرائيلية والعنجهية، وخاصة بعد طوفان الأقصى، يعني تنامت بشكل واسع جدا. فأنت صرت اليوم مستعد، صار يعني فعلا بدك تروح على السجن، بدك تروح على الموت، بدك تروح على القتل. ف ما حدا يعني بيجي اليوم يفاضل ما بين اني انا اضلني برا، لا بتستشهد برا اذا بدي اعطي، بدي يبعدني ولا اني اضلني داخل او اروح على السجن. التناقضات يعني في التفكير. صح احنا اخترنا هذه الحياه واخترنا هذا الطريق يعني ردا على السؤال اللي انت طرحته، انه في ناس، طب يعني ليش بدنا نعمل لهم، ليش بدنا نحررهم هذول الاسر، ليش اضحي في اهل غزه مشان الاسر، ما هم اختاروا طريقهم، نعم اخترنا هذا الطريق، بس احنا اخترناها لانفسنا. يعني انا ما اخترتها لمجد، بالعكس انا الواحد بيجي كل اسير محاربه كله 6 ما كان مواطن زيك يعني ما بتفاخر اني والله انا قضيت في السجن هالقد، ولا ده اعطيت هالقد ولا اعطيت هالقد. انا شو اللي بدي اعطيه هسه؟ انت حاكينا انا شو اللي بدي اعطيه هسه، شو اللي بعطيه هسه، وشو اللي بدي اعطيه لك قدام مثلا. وكثير في زي يعني كثير في مثالياتهم هذا، او حتى في حياتهم العمليه زي هيك، يعني بفكروش لما كان في التربيه الكوريه. بس احنا ما اخترنا هذا الطريق، وبالتالي صح بنتحمله، بس برضو انا اخترته مشانك. يعني انا لما حملت السلاح، لما انخرطت المقاومه، لما انخرطت النضال، لما كان في الوطن مشان عزبه ابوه يعني ولا مشان امجاد شخصيه لي، لا انا اخترتها لانه حالة وطنية لا يمكن لشعب انه يعيش حر وشيء وكل فرد من افراده ساكت وبتطلع على، لا بدنا مشان نحرر شعبنا، مشان نحرر، مشان الانسان هذا طبعا اللي بيحكي هيك انه ليش هو اختار، خلص ليش بدنا فيه يعني، ليش نحرره. اذا كان يعني حسب طبعا شو منطلقه، اذا كان منطلق والله لا لا يعني لا، انه أنا استهتار بهذا، فبقول له انا اللي جبت لك وظيفتك، والاسير اللي جاب لك وظيفتك، لا والاسير اللي طبعا جاب لك طبعا مكانتك، طبعا يعني طبعا. بدون النضال شو مكانة الشعب الفلسطيني؟ بس قصدي بمعنى مش انتركه، مش انه يعني هو مش اللي انا قصدته. ما سمعت حدا بيحكي بقضية بشكل لا الترك. مش انت القصد اللي حكوه، لا اللي لا، حكوا حتى اللي يعني بيحكوا، لا انا ما اه شفت حدا صراحة، يعني ما شفت حدا حتى من يعني كيف ما بدك اه تسميهم، مغرضين ولا جواسيس ولا ايا كان، يقول لك الله لا يقيمهم. يعني ما شفت اشي زي هيك. بس بقصد بمعنى انه جزء من معركة انت اخترتها لما رحت تعمل عملية، كانت يا اما صح بتستشهد يا اما بتعتقل، والاعتقال في مسار مواجهة مع الاحتلال. هيك كان اصلا دائما بتم الحديث عنها. بالضبط ففعليا صح انت اليوم صفينا بمحل انك انت قاعد بتعمل عملية عشان تحرر أسرة. تمام. في الوقت اللي حتى الإسرائيليين بوقت سابق كان هنالك معايير للاعتقال، بمعنى أنت ما عندك كميات آلاف المعتقلين اللي موجودين اليوم. صح اليوم الإسرائيليين غيروا حتى منطقهم بالتعاطي مع المعتقلات والمعتقلين. بدخل بلم مش صفقة شليط، بلم له 4-5 آلاف. بنكون بلشنا 7 أكتوبر ب5، بنطلع بضل على منها الملف. ب12,000. نعم بنطلع منها ب12,000 فرضا. فالقصد اي هذه اليوم هم التفصيلة. اكثر من 20,000 اليوم مع اهل آه غزه والمفقودين والنهضه، صحيح. بقصد انت بتصفي فعليا في دائره اللي هو الاسرائيلي بجرك لعنده. في وقت سابق مزبوط كانت صفقات التبادل، وبعتقد لحد صفقه شليط. ما بعدها في إشي تاني أنا ما عندي، يعني مش عارف حتى أسأل السؤال الصح لأني مش قادر. بس في مشكلة أو في شكل تعاطي أو في شكل تحليل أو نعم شكل تفسير هو مش بذاته اللي كنا نفكر فيه بوقت شليط ووقت جبريل وغيره بقضية صفقات التبادل، أو حتى تعاطينا صح مع المعتقلات ككل. ما عادتش اليوم جولة. وبحكي هذا الحكي بمنطق إنه يعني أنا كإلي من وإحنا وصغار بنتعامل إنك أنت ممكن تتثقف، ممكن تكسب تعليم، ممكن تروح مع صحيح أبطال تتعلم بكذا. اليوم لا، اليوم هي عقوبة حقيقية ممكن تنقتل فيها بالكامل، بس مش عقوبة لحالك، مع آلاف لأهلك الناس. يعني آه لكل اللي موجودين هون، صح. انا سالتك السؤال شيء، التفكير تسمح صحيح. لي بس. انا اه سالتك السؤال لانك انت حكيت هيك، وصفتها وصف يعني كل سجلته عندي. قلت خليهم ينتبهوا اللي بفاوضوا انه كيس الطحين تدخله على غزه هو باهميه كمان انك تطلع اسير من بالضبط السجن. صحيح. نعم صح
فهاي المقاربة هي لافتة، عشان هيك فعليا يعني سألتك السؤال هذا. هو حسب المنطق، يعني مثلًا أنا أغاظني كثير إنه مثلًا لمّا باسمع كتير من الناس بيحللوا إنه يعني ليش كل هالحرب اللي قامت في غزة للأسرى هي فعلًا هي ما قامت، يعني هذا الطوفان الأقصى ما كان هدفه أنا يعني بجوز تبعتها من أول ما صار، بجوز صحيت الصبح وشُفت كيف الحالة، حتى الأحداث اللي صارت، دخول واختراق ومن الجو وإلى آخره، يعني ما كان الهدف بس إنه بدهم أسرى. أنا يعني باعرفش يعني الله أعلم شو كان، بس يعني حتى الأهداف المعلنة مش إنه إحنا بدنا نيجي ننزل، إنه المقاومة في تناليها وفي في تراكمها اللي صار في قطاع غزة أنتج طوفان الأقصى إنه إحنا قادرين على إن كمان نحرر الأشبار من أرضنا، وهذا حكوه القادة الميدانيين والكفاحيين، وحكاها السمون إنه إحنا قادرين إنه هذه أرضنا وراح نحررها، مش بس إننا بدنا نضلنا في دفاع وفي حصار وإلى آخره. طبعًا أجت قضية تحصيل الأسرى تحصيل حاصل، وأنا بكيت أضحك من الصبح، كل واحد صار يذم واحد ويروح فيه يعني ما كان مخطط إنه والله بدنا إحنا نجيب هالعدد الكبير، أو لو كان مخطط بجوز يعني بنجيب جنديين ما تؤدي لكل هذا الحرب. هذا اللي كان يغيظني، يعني إنه الهدف إحنا في حياتنا، أنا في نضالنا مش بس والله إحنا بدنا المقاومة تنمو وأكبر بس مشان تكون في عملية اختطاف وتحرر الأسرى، مش هذا مش هذا عملية تحرير الأسرى بيجي بالسياق، بيجي في إطار جزئية من جزئيات نضالنا اللي عندنا أهم، يعني عندنا القدس وعندنا الأقصى وعندنا الأرض الفلسطينية وعندنا الاستيطان وعندنا الاحتلال وعندنا حقنا في الحياة، عندنا كسب الحصار على غزة. ليش قلت لك كيس طحين؟ يعني لأنه كيس طحين لما يدخل يعني بحرية والى آخره، إنك أنت كسبت الحصار اللي انفرض على غزة لعقاب إلها لأنها اختارت طريق مثلا طريق الارتفاع. هذه المسألة. فأنا يعني اليوم لو بدك تيجي تسألني إنه بعد ما تنتهي الأمور إنه ويظل في أسرى إنه نروح نخطف يعني في نفس الطريق مش في نفس الطريق، يعني نروح بس يعني تكون نكرس عمليات محددة لخطف أسرى مشان نبدلهم، لا أنا بقول لك التكلفة راح تكون أعلى من هيك، خاصة مش من اليوم، من يوم ما روحنا إحنا في صفقة وفاء الأحرار اتخذ الكنيسة الإسرائيلي واتخذوا الحكومة الإسرائيلية قرارات بإنه لن نخضع لأي ابتزاز تفاوضي حول الأسرى، وسموه بعرف شو قانون هني بعد. مشان هيك باكو لما باكو جنود يقعوا في الأسر، وصارت أكثر من حادثة في رفح والى آخره، يقصفوهم يقتلوهم ولا إنه يوقع في الأسر، يمنع على الجند الإسرائيلي. هذا قانون سنوه يعني، وإنه لن تحاول ولن تفاوض ولن يتم إطلاق سراح أسير خلال عمليات تفاوض. هذا قانون سنوه عندهم الإسرائيليين. زاد العقبات بشكل كبير، بمعنى إنه أنت مشان الثمن اللي بدك تدفعه مشان تختطف مشان تبدل أسرى، رح تدفع ثمن غالي جدا جدا. إذا جلعاد شريط اللي اختطف قعد 6 سنين وهم راضين يعني يتعاطوا والآخر، لما انفرضت الظروف وصار حتى يعني صار في ضغط أكثر على الإسرائيليين أكثر منا إحنا. ما بكون إحنا الأسرى الفلسطينيين عمرنا ما ضغطنا عن فوق، يعني خلصنا نسويها هسه وننفذ يعني في ابخس الاثمان، لا ما كان. بس عند الاسرائيليين كان في عليهم ضغط، كانت مظاهرات تطلع في فرنسا لانه حامل هويه فرنسيه جلعاد شاليت، تخرج وضغط عليهم وضغط من الاهالي، وكان له حمله كبيره جدا ضد الحكومه الاسرائيليه اللي خلتهم في الاخير يعني يخضعوا لهالتفاوض ويروا الخونه. اليوم يعني لولا انه المساله مرتبطه ايضا بوقف اطلاق نار وترتيبات مشان صح، ما غزه، كانت صارت. بعتقد لو ظلوا بس قضيه اسرى بقعدوا اخر 10 سنين ما ما هم لا بالعكس حاولوا يقتلوهم اصلا، يعني هي طوال الحرب عمليا يعني قديش وقتلوا منهم كان كثير يعني. بامكان الوصول اصلا لصفقه اتفاق قبل 9 اشهر بدل ما كل التعب. هاي انتقادات الاسرائيليه الداخليه بتقول لهم هو كان بالامكان ان نقوم بهذه العمليه قبل 9 اشهر، ليش كل هذا وعرضتهم ومات منهم ومات الى اخره؟ يعني انت ما حرضت. فمشان هيك انا بقول لك يعني الاجواء والظروف اللي محطوطين فيها اليوم
وهذا بتخلّينا نقول لأ إحنا مش مع إنه والله تكون في هناك بس يتركّز كل نظامنا بس مشان تحرير الأسير. تحرير الأسير دي جزء من الأهداف، جزء من العملية السياقية النضالية. يعني صارت في نعارف، وطوفان الأقصى لمّا صار، لو ما صارش طوفان الأقصى ما هي نفس الحاجة، القتل كان موجود عندنا. اليوم يعني مثلًا بدي أضرب لك مثال كيف اليوم بيحكوا عنا عن الضفة الغربية، وبيهددوا بدهم ينشروا كتائب وإنه يعني وقفتوا هسه أجى الدور على الضفة. شو أجى الدور على الضفة؟ يعني هو كان واقف الدور في القتل والخطف والضرب، صح أقل من معركة وحرب اللي داير على غزة، بس إحنا من قبل طوفان الأقصى وهم يوم ليوم اقتحامات لا طول آه. كرم ولا جنين ولا بلاطة ولا ولا لكل هذا، وفي قتل وفي اغتيالات وفي في أسر وفي اقتحامات بيوت. يعني هذا ما توقف على الضفة، ومش رايحين يعني يزيدوا اكثر من صار قصد الطيران في طول كريم، صار قصد الطيران في جنين، يعني قبل طوفان الاقصى وبعد طوفان الاقصى. ف يعني ما نقول انه والله انه الضفه كانت سالمه. السياسه المنهجيه الاسرائيليه في قتل شعبنا الفلسطيني لم تتوقف من يوم ما تاسس الكيان لليوم، وبالعكس قاعد بزيد ضراوه وبزيد يمينيه وبزيد فاشيه وبزيد يعني راكز ظهره على الموقف الامريكي اللي ايضا بيزداد تطرف وبيزداد، وبربطونا في هالمعادله الكونيه هون، واحنا في كلها بتطلع في قبتنا هون في اسرائيل، كونه الراسمال اليهودي هو المسيطر على العالم، بالتالي اي اضطرابات في العالم بده يدفع ثمنها الشعب الفلسطيني. هذه الحقيقه اللي قاعده بتصير. يعني قبل الطوفان، لو ما صار طوفان الاقصى ما كانش في هناك قناة الغور اللي بدهم يبيدوا غزة، بدهم يهجروا، وصفقة العصر اللي كان طارحها يعني الإدارات الأمريكية. شو هي صفقة العصر اللي كانت؟ من تهجير جزء من غزة وتوسيعها في سيناء، مقابل يعني يصير في هناك ممر آمن للتجارة عبر سوريا، عبر على موانئ غاز وحقول الغاز اللي بدأت تسيطر عليها إسرائيل. يعني حتى قبل طوفان الأقصى يعني كان في هناك البوادر إنه في هناك مخطط للإبادة قائم، مش بس في الحصار، وإنه والله بدنا الحصار ولا بدنا نشوف إن طرف يعني نسلم السلطة لطرف آخر. لا، كان في هناك حالة إبادة زي ما بصير عندنا هنا إبادة رغم وجود السلطة. هاي ما في حدا يدير السلطة عندنا في الضفة الغربية وما شاء الله عنه، بس هل قادرين انهم يوفوا الاباده؟ هل قادرين انهم يمنعوا؟ امبارح المستوطنين حركوا دور في الفندق وبدهم يهدموا بيوت وحضر، لانه جندي اسرائيلي قتل مستوطن بالغلط، حرقوا دورنا وحرقوا سياراتنا. يعني في حدا هيك بكثير في الضفه الغربيه، شو موفر من الحمايه؟ شو مانع عن القتل؟ شو مانع عن الاباده؟ حطوا بوابات حديدية اليوم على كل المداخل المدن، من الخليل لقلقيلية لطول كرم كلنا سكنوا في قرى منعزلة. يعني حتى لو نروح هسه نروح على بدنا نلف على الجبال 100 طريق التفافي و100 طريق ترابية نقدر نوصل، معرضة للخطر من الجو ومن فيعني ما توقفت الحالة. ما نقول والله للي كانوا بيقولوا انه يعني الأسير اختار هيك وبالتالي ليش هو كان طوفان الأقصى. طوفان الأقصى ما كان، يعني أنا على قناعة تامة ما كان وما قام بتحرير الأسرى، هو قام رد يعني استباقي على مخطط كان بدنا نحط على ضد غزة وضد أهل غزة ضد شعبنا الفلسطيني، وهذا الاستباقي صار من ضمنه اختطاف الأسرى، والناس عاديين صاروا يختطفوا. أنا آه. فهذا يعني هذا اللي حبيت أقوله. وزي ما قلت لك يعني إحنا لم نكن ننتظر حتى الأسير الفلسطيني في فترة من فترات. ضربت لك مثل كيف سمير كنتار تصرف، كيف إحنا كنا نتصرف لما يصير في تبادل. ما يعني ما يكون في عندنا ردات فعل ولا يكون في عندنا والله إنه انخبلنا وما انخبلناش. يعني أنا يعني كنت أنا في داخل الأسر في تلك أصوات زي هيك، أصوات ضعيفة يعني، وكثير أن خذلونا ما خذلوناش ونسيونا وهمشونا. لا، شو همشوكم مش يعني فعلا هم اللي وداه كان الاتفاق. انت لما جيت تناضل في داخل السجن مش جيت تناضل بناء على مبدا وعلى ثبات وعلى كذا. انا ما خذوا اليوم انا صار الشيء لك نصيب بيصير لك بكره نصيب. يعني هذا ايمان عندي، مش ايمان بس قدام.
ف فب ب عفوا لا لا بسيطة. أنا بدي أشكرك. كنت إذا فكرتك خلصت وبس بدي أشكرك على هذا لا الحوار. انا وقفت بتشوي يعني بعرفش انا هذا يعني مش وجهة نظر صدقا، هي وجهة نظر عاطفية. احنا وتلك مئات وآلاف. أنا أقول لك كلهم، حتى اللي اليوم اللي بيفاوضوا واللي موجودين واللي موجودين والطاقم الجديد في إطار في حماس، وحتى في إطار الفصائل الأخرى ولا كله. يعني إحنا بنعرفهم وعشنا مع بعض، تربينا على يعني تربينا مش إشي مثالي ولا إشي وجداني بس لحاله، تربينا بشكل عملي. يعني في لجان الحوار كنا نفس العقلية ونفس التفكير ونفس هذا، رغم الانقسامات ورغم الخلافات كنا مثلا في داخل السجن نموذج. وبضرب لك مثل، يعني باك ايام ما صار الانقسام في 2005 2006 صار الانقسام وصارت يعني زي الحسم في غزة أو شو بسموه الانقلاب، يعني شو ما كانت تسميته، اللي صار الانقسام الفلسطيني اللي صار مثلا. هذه الإدارة صارت بدها تفصل تعون حماس وتعون فتح وتعون منظمة التحرير، وفعلا هم ودتهم على السجون. بس كلياتنا ما فيها، كلياتنا كنا يعني متفقين، وفيش حدا يعني بيقدر نكون موحدين. يعني صح انقسمت بس معلش. الأقسام. هسا أنت مثالي بزيادة. بدي لا أحكي لك انا وجدانيا. أنت بتحكي بدي اقول لك، بحب عن بضرب لك تجربة مثل. الأسر. انا بدي اضرب لك مثل. لا انا بدي اضرب يعني لك وقت أحداث الانقسام إحنا بنعرف فعليا إنه عكست جوا السجن كان جزء من مشاكلها. ولا اي صار اي مشكله في ده. انا بدي بضرب لك في المثل. بتاع توفيق ابو نعيم اللي صار وزير الداخليه في حركه آه حماس في آه غزه. هذا كان في اجماع عليه من قبل كل الفصائل، فرغم ذلك روحنا وهو ممثل معتقل لكل السجن، رغم انه اقل يعني حماس باكو اقليه وفتح ومنظمه تحرير القتال، بس تمام. رفضوا هي الا حالة الدولة. هي حالة أنت لا ممكن مش تضلك حالي في تذكر كل. لي أسماء. أنت ممكن لا تضلك لا لا مش تذكر لي حالي، انا في أسماء. السجون انا عشت في كل الاقسام، عشنا في اطار سجن موحد، ظلينا لعين 2004 يا شيس خضنا انت الله بشكل يرضى عليك. موحدين انت قاعد بتنفي لنا في إشي فعليا يعني عاطفة وجداني ورومانسي ومثالي على السجون. لا لا لانه لا لا بس والله، لا ثواني والله، ثواني لا ثواني لا، انا بس بقول لك اسمعني عملي. بوجهة انا بدي اسمع. لا هو المشكلة انا بقول كنا. لك. انا اسمح لي بس بهاي من بعد اه اذنك. انا بس ليه بحكي قاعد هذا الاشي لانه هو هذا بده حوار لحاله. كيف السجن نعم فعليا يتفاعل مع الخارج، مع القضايا اللي بتصير برا، وكيف نعم خصوصية السجن وخصوصية الحركة الأسير، وكيف تغيرت على مدار إذا يمكن ناخد آخر 15 سنة أو من الانتفاضة الثانية وجر. نعم اوكي. بس بقصد انه دائما احنا كيف بنقول انه السجون هي مرآة فعليا لشو بصير برا على مستوى سياسي او غيره. اذا زادت نعم حالة الفساد اللي برا بتزداد حالة الفساد اللي جوا. اذا ازدادت فعليا حالة الاستقطاب داخل حركة فتح تنعكس عليكم جوا. ففعليا حتى بذات التفاصيل هذه اذا احنا على مستوى شوف، على مستوى انه والله بنتاثر في الانقسام، ما فيش حدا ما بنتاثر. لكن هل انعكست هذه الحاله علينا ان صار انقسام في الحركه لا الاسيريه؟ لا ابدا. لا لا, لا. نعم، ان ما شاء هذا اللي الله لا. بقوله. مم. قيادتنا ظلت وحده، يعني صح لجان صح. الحوار ظلت واحده، الاضرابات بنخوضها بشكل موحد. صح صار في فصل، انا بقول لك في حينه كان ضروري مثلا في خاصه في سجن نفحه، لانه كان يتركز فيه اخواننا الاسرى من قطاع غزه. كان الفصل ضروري بالغرف، لانه هذا ابن عمه مات، هذا ابن عمه انقتل، هذا في اطارات عائليه، يعني صار فصل سكني. ولكن لم يصير في هناك لا فصل تنظيمي ولا فصل يعني وحدوي في داخل السجن، ولا شفنا مشاكل ولا شفنا دم وقع في السجن نتيجة الانقسام اللي صار برا. ولا بدي بتحدى أي واحد يجيب حادثة واحدة إنه صار مقاتلة بين الفصائل على خلفية الانقسام اللي صار بالخارج، ولا انا يمكن. متاكد رح يجي لك تلفونات من رفاق ومن اصحاب من جوا السجن انا على مش بس من الموضوع الرفاق، هذا. انا انا هي متاكد من رح كل يجي لك اطراف تلفونات. المعنيين اكثر. انا بعرف اخواننا في حركه قصتين فتح. رح يتصلوا انا عليك بقيت في فعليا. سجن ايشي. كان في عندنا كوادر، وهي نعيم ابو الكعت من حركه فتح، وابو فيروز الله يفك اسره، يروح بعد 20 سنه ردوا اعتقلوه.
ومجموعة من المثقفين الكوادر اللي كانوا موجودين فتح، وكنت أنا من الجبهة الشعبية ومن الجبهة الديمقراطية، باقي في عندنا حماس وباقي الجهاد الإسلامي في نفس في سجن إيشل، وكنا يوم نعقد ندوات ومناظرات في داخل السجن. كل واحد مثلا أنت ابن الشعبية تعال اليوم بدك تحكي لي عن فلسفة الماركسية مثلا وعن فلسفة عن الاشتراكية وشو موقف كذا وكذا كذا. أنت ابن حماس بدك تحكي لي مثلا عن فكرك في شو نظرتك للمجتمع، شو نظرتك للصراع، شو كذا. نسمع هذا كنا موحد يعني لبعض الانقسام يعني. انا روحت واحنا في هذه الحاله. بس بعد ال2000 يعني تقريبا يعني بجوز لانه ضعفت اصلا الاسرى بعد اضراب 2004 اللي فشلنا فيه في تحقيق اهدافنا وانهزمنا بالمعنى. هي الهزيمه الوحيده، اسف، الهزيمه الوحيده. طالع صوت مش طالع صوت؟ لا طالع تمام صوتك تمام. خلص شوف فيش صوت. خلص الزوجين your battery is running low. لا عارف. هلا بدهم بس يحطوا اللابتوب بالشاحن. عامة احنا فعليا يعني مش سامعني. شو مش سامعني. الو فيش صوت. سيل هاي كمل. الو سامعني هسه بدون ميكروفون هسه؟ لا مش مهم، انا بس كنت اشكرك فعليا لانه البطاريه خلصت عندك انا سعيد وغلبتك جدا، والاول مره يعني بدخل في نقاش زي هيك، مع اني يعني في ندوات بنسمع صوتنا بس بهذا الشكل الشامل هذا هيك بهالطريقه هاي لموضوع محدد. اشكرك لك انك اثرت عندي بعض التساؤلات برضه يعني نحطها في راسنا وفي عقلنا لما بنفكر فيها. شكرا لكم، يعطيك الف عافيه، وبتمنى ما كنتش اثقلت عليك بالاسئله. شكرا هيك للمساحه الواسعه، اعطيتني اسال كل إشي يعني وانقل لك كل الاسئله. ممنون لك ويعطيك الف عافيه. طيب شكرا لك، تسلم، شكرا، تحياتي.